en live les racistes anonymes. Donc la série de webinaires créée par Papier pour tous, Papier pour tous qui est une plateforme d'association qui a été créée bon au lendemain de la première campagne de régularisation des sans-papiers et des migrants au Maroc. Et donc voilà, c'est une série de conférences. Et cette conférence ce soir, c'est la 6e conférence. Elle porte sur le thème de l'art et la culture comme vecteur de discrimination. Est-ce que c'est un vecteur de discrimination ou est-ce que c'est un moyen de sensibilisation? Donc avec nous ce soir pour participer à cette conférence, à ce thème intéressant, ce soir avec nous, alors 4 artistes. On a avec nous Mbarek Bouchichi qui est un artiste peintre. Avec nous aussi le rappeur marocain Dizidros. Et puis Hicham Asri qui est réalisateur marocain. Et aussi le comédien Mehdi Boumelki. Donc pour commencer, je donnerai la parole à chacun des artistes pour nous donner un petit peu on va dire, son avis sur le racisme de manière générale. Donc le racisme au Maghreb dans le monde, au Maroc et dans le monde. Donc je commencerai peut-être par Hicham Asri. Hicham Asri, bonsoir. Bonsoir. Alors Hicham, bienvenue. Donc là, comme j'ai dit, on va peut-être commencer par juste avoir votre avis sur la question du racisme de manière générale. Qu'est-ce que vous en pensez? De manière globale, en fait, ce qui est intéressant actuellement, c'est de parler de racisme au Maroc. C'est-à-dire, dans le monde, je pense que c'est une thématique qui revient depuis très très longtemps. Je pense que ça a été rare. Moi, je fais partie de certaines personnes qui ont essayé de monter une association il y a presque une dizaine d'années pour parler de ça, et ça semble être. Pardon, je vais parler en arabe. Je suis désolé, Ou bzaf تاع الناس, quand on a essayé de faire avec l'association sur le racisme, en fait, ça les a étonnés. Il y a des gens qui ont été étonnés qu'on parle de racisme au Maroc, etc. Parce que حيت الناس تيهضروا بانهم ماشي راسيست, ولكن en même temps تيقول لك غير عزي غير هذا, etc. Donc c'est des choses qui sont dans cette logique تاع الراسيزم نورمال عادي, الراسيزم العادي اللي في الهضره في يهودي حاشاكم غير شرح, etc. Et les gens ne se rendent pas compte, il est raciste alors qu'il emploie des mots comme ça. Donc, مزيان في المغرب نهضروا على هذا الموضوع يكون شويه سجالي, يعني كاين بنادم غيقول لك لا انتم غير كتعيقوا ولا كتزيدوا فيه ولا شي حاجه بحال هكا. مي سي بيان دو بوسي لي جون باش يهضروا على هذه الفكره, يحاولوا يفهموا اشنو هما علاش نهضروا بهالطريقه, علاش انا كنعرف لي جون كانوا même باغيين يتزوجوا دي زيستوار دامور كي نو با مارشي باسكو الراجل كان سمار والمراه ماشي سمراء وكيوقفوا لهم العائله, اكسيتيرا. سو جون دو شوز كي تري كومون عندنا, زعما عادي بزاف تاع المدن ولا في المجتمع تاعنا, ولكن ما عمرنا ما تنهضروا عليه كوم راسيزم, حيت ماشي بالضروره يكون عندنا الكوكلوكس كلون ويكونوا كيتحاربوا بالسلاح ولا كيتحاربوا بالسيوفه ولا كاين لو لانشاج باش نهضروا على لو راسيزم. دونك اخيب راسيزم فينالمون هو لو راسيزم العادي, يعني كاين واحد النوع من التطبيع مع العنصريه. دونك فوالا, دونك تنظن باننا ضروري نهضروا على هذا الشيء في المغرب, وجهه النظر تاع المغاربه على هذا الشيء. Alors, Hicham, justement, tu as parlé du terme c'est utilisé, justement, je vais en profiter pour peut-être faire la transition avec Dizidros. ديزيدروس انت ما عندكش مشكل تستعمل هاد لو تيرم هذا ديال عزي, كتقولها بكل سهوله وما كتقولهاش زعما ما كاينش واحد لاسبي بيجوراتيف ديغيير هاد لو تيرم هذا بالنسبه ليك انت ان طونك ارتيست. الا ممكن تعطينا الراي ديالك. تسمعني ديزيدروس؟ ديزيدروس كتسمعني؟ وي كتسمعوني دابا؟ كان واحد المشكل وقع لا وي ما عرفتش واش من عندي. ما عرفتش سمعتي السؤال ديالي؟ سمعت النص مي جو بونس فهمت النص ثاني ما فهمتش بها. جاوب القضيه ديال العزي حيت انت كتستعملو بسهوله ما عندكش مشكل. عطيك نص جواب.
وهو ليستوار ديالي كيفاش انني تبنيت هذه الكلمه نقدر نهضر عليها اون ديتاي مي سي فغي. الحاجه اللي نقدر نقول هي ان قدرت انني نورماليزيت الاستعمال ديال الكلمه ديال عزي على الاقل مع الكوميونيتي ديالي اللي كتبعني، انها ولات واحد الحاجه عاديه. بيان سور حتى في الميديا ولات واحد الحاجه عاديه انني مثلا كنريح مع العلم انه في البدايات فاش يلاه بديت كنستعملها في الاغاني ديالي والناس بداو تيسمعوها، كان واحد شويه ديال لو شوك سورتو من الميديا من الراديو من التلفازه. وفاش كنت كنريح في لي بلاطو سي فري كانوا تيقولوا لي ما انت كيفاش كتستعمل هذه الكلمه هذه نورمالمون الكلمه اللي تنعايروا بها. مي انا بالنسبه لي كان ان موتيف باش ناخذ هذيك الكلمه ونزيد نستعملها بحال قلتي اكسيسيفمون حتى تولي عاديه. تقدر تقولي لي انها انسبيري من نفس كما نقولوا الاستعمال اللي خداو السود والافارقه في امريكان. سلام مهدي. تقدر تقول لي ان نفس الطريقه اللي مثلا خداو الاستعمال ديال الكلمه ديال الانورب كيما هذا الصداع. شكون اللي خدم ماكينه الصابون؟ شحيت. Ils disent, est-ce que tu crois que c'est à ton niveau, je crois, non? Il y a un problème de son. Donc, je ne sais pas. J'ai rien, la vérité, je. جرب ميوتي الميكرو. Exactement, c'est ce que je suis en train de voir. Pardon. Hop. Et... Je ne t'ai jamais connecté à l'application, c'est qui veut que tu parles le micro. Ouais. Est-ce que vous pouvez couper le micro en attendant? D'accord. Donc, Desiderous. نقدر نكمل الفكره ديالي. انا كنظن ان كما قال هشام سي فري كو العنصريه في المغرب واحد الموضوع اللي باقي شويه مبهم والناس ما تيبغوش يهضروا فيه. وبيان سور اللي سولتي في المغرب واش انت عنصري غادي يقول لك لا. واش ما عنصريه في المغرب؟ لا. الوغ كو يكفي انك تبدا تجبد امثله صغيره ديال دي سيتوياسيون ولا ديال شي حوايج عندنا في اللونغاج ديالنا، دي زيكسبرسيون اللي عندنا مثلا في اللغه ديالنا الدارجه اللي تنهضروا بها، وغتلقى واحد المئات ديال الحوايج اللي تنديرهم يوميا بلا ما شعروا اللي هما راسيست وسورتو كونتر الناس السود. غادي تقول لي ان سي فري كاينين حساسيات ما بين الشلوح، ما بين العروبيه، ما بين الشمال الجنوب الجبال. هذا الشيء كنظن انه جاري به العمل في العالم كامل. كاينين حساسيات ما بين المناطق ما بين المدن. هذا الشيء عادي. مي كنظن ان العنصريه ضد السود كتبقى سبيسيال في المغرب لان السود يقدر هما لا كوميونيتي الوحيده اللي تمارست عليهم العنصريه واللي عندها علاقه بالاستعباد. انا كنظن ان ما عمر ما الامازيغ ما تستعبدوا، ما عمر ما جباله تستعبدوا، ما عمر. فاش كنهضروا على السود كندويو على واحد ليستوار ديال الاستعباد، ان الناس عبر التاريخ وباقي حتى اليوم باقي الناس كيستعبدوا السود غير حيت انهم سود. دونك هنا كنظن ان كاين واحد الحساسيه زايده بارابور الاصول الاخرين. داكور. جوستومون هذه القضيه ديال l'esclavagisme، القضيه ديال لاسبي ان بو peut-être historique civilisationnel etc. اللي مبارك بوشيشي qui est artiste peintre avec nous ce soir, il a fait un travail, un projet pictural qui s'appelle Les Mains Noires, qui a quelque part, qui a traité de ce sujet-là, entre autres, que tu ne vas pas me contredire. Donc, par rapport à l'aspect,
إلا ممكن تعطينا الرأي ديالك في هذا الموضوع ديال لو راسيزم au Maroc, de comment est-ce que c'est traité, comment on se comporte avec, etc. Je crois qu'on est une nation d'exception, en quelque sorte, à aussi كنآمنوا بواحد القضية اللي هي le digne. En fait, on vit le digne en soi. C'est-à-dire, on est un peu champion du monde à utiliser des mots بحال la tolérance. Et ça ne peut que cacher des choses, pour moi. بالنسبة لي, ça peut que cacher des choses. C'est-à-dire, il y a une réalité qui est devant nous, mais il y a aussi une culture, واحد l'héritage qu'on veut jamais questionner. On veut toujours partir sur l'idée de tolérance, etc., ce qui est faux. Le travail que j'ai fait et que je continue en fait par un travail de recherche et de terrain, sur lequel il y a une idée de désobéissance qui est pour moi une idée centrale en fait dans mon activité, dans toute activité artistique. Cette forme de désobéissance, c'est une forme qui me mène à perturber l'histoire officielle, à perturber la réalité comme il est conçu dans le regard ou les stéréotypes pratiqués dans la société d'Iana. Du coup, pour moi, c'est là où je vais revenir la question soulevée par Daisy Dross sur les Berbères et tout. Les Berbères, avant les Berbères, le Maroc était noir. Ça, il faut le reconnaître. Il y a des études historiques qui parlent de Harratin, qui sont nommés par la suite par les Méditerranéens, par les Maurices. C'est une réalité qu'il faut aujourd'hui mettre sous la lumière. D'accord. Alors, Mehdi Oumelki, si tu peux activer ton micro. Alors, donc, Mehdi, on t'entend. Ouais. Donc, sur justement la vie un peu professionnelle, je pense que les مزيان. سمعتوها؟ Alors, tu peux nous partager avec nous ton avis sur le racisme de manière générale, bon, au Maroc en particulier et de manière générale? La vérité, écoute, j'ai pas travaillé sur la problématique du racisme, donc je ne me présente pas comme un intellectuel, je ne suis pas non plus un anthropologue ou un sociologue. Peut-être un avis vraiment de quelqu'un qui fait un peu, qui fait du théâtre et voilà, ça va s'arrêter à ça. Et sincèrement, je pense que oui. زعما كاين une forme de racisme incontestable في المغرب. زعما j'ai vécu ça, je l'ai constaté, mon travail consiste à ce que je puisse me mettre en contact avec des gens, comprendre, réaliser en même temps ce que ces gens-là vivent pour que je puisse moi faire mon travail après, monter sur scène et livrer mon message, tu vois. Donc, quand j'ai eu affaire à ces gens-là, bizarrement, comme j'ai dit, je sais pas, je suis pas historien, je sais pas pourquoi la problématique existe. Moi, ça me choque, tu vois, en tant qu'artiste, je pense que c'est زعما cette l'ère contemporaine اللي عايشين فيها وباقي كاين هذا المشكل ديال ان شي واحد وجهه noir et moi je suis blanc et que ça puisse créer des frictions et qu'on puisse se positionner sur des échelles différentes en prenant l'autre, en considérant l'autre comme quelque chose de moindre. C'est bizarre, c'est très problématique pour moi. Et donc, voilà, il y a cette problématique. C'est indéniable, on ne peut pas le contester. Après, moi, personnellement, j'ai jamais été amené à travailler sur cette problématique. Une pièce de théâtre ou un sketch ou un truc, mais c'est quelque chose qui me tient à cœur, les certainement. Et comme j'ai dit, je suis toujours en train de comprendre pourquoi il y a cette je veux dire, cette problématique, pourquoi on considère l'autre qui est
d'une couleur différente que nous. Enfin, quand on est considéré comme des Africains, je pense. Et là, on le considère de cette façon. Peut-être j'ai un avis là-dessus, un goût, c'est l'éducation. Parce que, par exemple, j'ai vu dernièrement une émission sur YouTube, et c'est une émission qui a été filmée dans les années 60. On questionnait des enfants à l'école, et je pense que c'est un problème qui vient de là. Des enfants français, on leur dit wesh تبغي تكون noir directement. Et là, tu vois, l'écrasante majorité des enfants ados, جاوبوا قالوا لا, on n'aimerait pas être noir. C'est comme quelque chose, le noir il est considéré comme un spectre. كاين واحد الحمولة ثقافية certainement derrière qui est quelque part enfouie derrière nos esprits qui alimente de la peur tu vois. Donc pour moi je pense que c'est une affaire d'éducation. Donc automatiquement من بعد ملي غنكبروا غادي تنغاسينا لنا الفكره في الراس et ça va être compliqué من بعد باش débarrasser منها. Donc oui. Alors justement, Voilà. je voulais parler de l'image, de l'image. Le culturel, il est lié à l'image, souvent lié à l'image. Hicham Esri, est-ce que au Maroc, on a l'impression que le thème du racisme, il n'est pas abordé dans le cinéma et à la télévision? Ou quand il est abordé, il est souvent, on a l'impression qu'il y a une espèce de peur, une espèce de censure, il y a une espèce, donc les gens, on a l'impression qu'ils s'éloignent de ce sujet-là pour pas limite froisser, pour pas être dans un terrain glissant, pour éviter ce genre de, on va dire, pour éviter des polémiques, etc. Donc vous, en tant que réalisateur, est-ce que quel est votre avis sur cette question-là, le sujet d'IEL, le thème un peu du racisme ou de lutter contre le racisme, dans le sens sensibiliser, on va dire, contre le racisme et à des situations racistes dans le cinéma et à la télévision. Qu'est-ce que vous en pensez? Moi, je pense qu'à la base, la télé, en fait, la télévision est allergique en fait à l'anxiété. C'est-à-dire, on ne va pas faire un projet de fiction pour parler de racisme. En tout cas, de manière proactive, c'est-à-dire en décidant de dire, OK, ça va parler de racisme. Et maintenant, il est beaucoup plus simple, on va dire, de parler de droits de la femme au Maroc. Il y a beaucoup de choses qui sont faites pour la femme, autour de la question de la femme, la place de la femme dans la société et tout ça, qui est intéressant parce qu'en fait, ça c'est en train d'être intéressant. Parfois, c'est plaqué, parfois, c'est juste, parfois, c'est juste une manière de se dédouaner par rapport à la société. Le racisme, en fait, moi, je pense que comment ça passe dans l'image, dans l'imaginaire et dans l'imagerie au Maroc, que ce soit à la télé ou au cinéma, c'est toujours par défaut. C'est-à-dire qu'on active pour faire rire, on va se foutre de la gueule d'un noir, on va faire comme ça. Ou comme dans nos sociétés, c'est-à-dire quand on monte dans un taxi, ils refusent parfois de prendre quelqu'un qui est subsaharien parce qu'il ne les aime pas ou un truc comme ça, il a des problèmes avec eux, etc. Sans forcément que ça soit de la haine, c'est juste une méfiance, c'est juste quelque chose qui ne s'appellera même pas racisme parce que les gens sont inconscients de la charge de haine qu'on peut mettre à refuser l'accès à quelqu'un d'un espace public. Mais en fait, on n'est pas encore là-dedans. C'est-à-dire, moi, ce que je trouve intéressant en parlant de ça, c'est qu'on est un peu en avance sur la société. La société, on est encore en train de gérer la question de la femme, par exemple. En attendant de la gérer jusqu'à un certain point, on va commencer à réfléchir sur la question des subsahariens ou des Africains. Comment au Maroc, on dit du noir, ils sont africains. Comme nous, on est en Australie. Et c'est symptomatique, en fait, de ce décalage qui est stupide, parce qu'en fait, c'est un automatisme de réflexion pavlovien, c'est-à-dire les gens ne réfléchissent pas trop avant de parler, et en même temps, ça dit en fait à quel point on ne se sent pas africain, on ne se sent pas proche de l'Afrique, notre africanité, c'est-à-dire on est tous, moi, ma grand-mère était noire, ma grand-mère paternelle, elle était noire, donc je suis noir de facto,
Donc, la plupart des Marocains, il y a du sang noir en nous. On parlait des Maurice, on parlait de cet héritage-là, avant les Berbères et tout ça. On est toujours en train de ne pas savoir qui on est. Et en fait, on revient à une question identitaire très, très importante qui est liée à l'histoire du Maroc, récente, des années 80, 70. Comment on a envie d'aller vers une direction qui arrange une vision idéologique et politique, en fait. Et tant qu'on n'a pas résolu ça, en fait, on ne va pas savoir en parler parce qu'on ne sait pas de quoi on parle. Parce qu'à la base, jusqu'à maintenant, ce n'est pas encore un problème de société. C'est-à-dire, nous, on est sensible à ça quand quelqu'un me raconte une blague et qu'il dit Azi, je le reprends. Je lui dis non, tu me dis quelqu'un d'un pays, ou là tu me dis quelqu'un qui est black, ou là tu me dis quelqu'un, je ne sais pas quoi. Et nous, on n'est pas là pour faire un peu être à la mode comme dans la mouvance de Black Lives Matter et les choses comme ça, parce qu'on n'a pas la même histoire. C'est beaucoup plus sournois dans notre société. Le racisme est plus sournois. On n'est pas dans le conflit frontal. Il n'y a aucune frontalité. C'est mot du genou et on parle de noir parce qu'à un moment donné, dans notre pays, en fait, on avait des abides, on appelle ça les abides et tout ça. Comment, en fait, accepter d'abord cette histoire-là, qui n'est pas forcément l'histoire officielle, avant, c'est-à-dire de sortir du déni, de ne pas dire que oui, on n'a pas de racisme au Maroc, bien sûr, c'est toujours le pays de la tolérance, on est toujours dans ce genre de champ lexical fleuri et complètement hypocrite et parfois malade mental. Si on est encore dans le déni, en fait, on ne va pas savoir en parler et on ne va pas savoir en fait l'attaquer de front pour le réfléchir, pour proposer des idées, pour essayer d'annihiler en fait le gène, ce gène-là de la haine finalement. C'est la haine, c'est une forme de haine qui n'est pas agressive. Oui, donc le fait que ce ne soit pas un débat d'actualité, comme d'après ce que j'ai compris dans votre justement ce que vous venez de dire, c'est que tant que ce n'est pas encore réellement d'actualité, il n'y a pas de vrai débat là-dessus, l'artiste, il est un peu que ce soit le cinéaste ou bon là, dans votre cas, il est un peu en retrait par rapport à ce sujet-là, c'est ça? Non, je ne parle pas de l'artiste, je parle du citoyen. On est d'abord citoyen avant d'être artiste. C'est ça qui est important. Ce qui est amusant, c'est que tous ces gens qui ont posté une image noire sur Instagram pour Floyd, etc., au moment de cette catastrophe-là, et dans leur discours, et parce que j'en crois certains, ils sont toujours au même niveau de champ lexical de Azi, de manière négative. Ce n'est pas le N-word qu'on utilise comme on utilise dans le film pour provoquer en fait quelque chose qui est de l'ordre, c'est pas à la Tarantino, je ne sais pas quoi. Donc, tant qu'on n'est pas conscient qu'on est raciste, on ne va pas chercher à ne pas l'être. C'est juste ça, de manière très simple. Ce n'est pas la question d'être un artiste ou pas. Un artiste n'est pas un donneur de leçons. Un artiste, c'est quelqu'un qui, quelque part, contredit la société pour la faire évoluer, parce que les politiciens ne font pas le job, les journalistes ne font pas le job, et les écrivains ne font pas le job, et la sociologie, en fait, ne touche pas un grand monde, en fait. Donc, reste l'image. Et l'image, malheureusement, on est toujours face à des choses qui sont de l'ordre de subconscient qui jouent des tours. Donc voilà. Mais je pense qu'il faut d'abord dire aux gens, OK, on est raciste, voilà, nous tous, d'une certaine manière, et à partir de là, on va déconstruire de manière très saine et positive. Mais ça prend beaucoup de temps, beaucoup d'énergie, et forcément, beaucoup de gens vont ne pas être d'accord et ça va créer des conflits. C'est ça qui peut être intéressant, parce que cette dialectique-là va nous pousser à dialoguer et à comprendre pourquoi. Je ne parle pas que de noirs, etc. Je parle aussi de juifs, je parle aussi de même la femme. Hein. Le champ lexical utilisé pour parler de la femme, c'est aussi un champ lexical raciste. Voilà. Donc voilà. Je ne sais pas est-ce que ça répond à la question, mais je pense que oui, c'est parfait. Non, mais bon, justement, on parlait si on doit parler un peu du rôle de l'artiste justement dans ce travail un peu de lutte contre le racisme. Mbark Bouchichi, quel est selon vous quel est votre avis sur justement le travail que doit faire, bon, Hichem Lasseri le disait, on n'est pas donneur de leçons, mais en même temps, vous, votre avis personnel sur cette question de l'impact de l'artiste, de son travail, de son rôle qu'il doit un peu jouer dans ces questions de société. Moi, je crois personnellement que l'art est un champ d'investigation, de recherche. C'est un champ où on peut se poser des questions, perturber, détruire, faire du collage avec le corps et avec l'esprit.
Moi, j'aime bien cette idée, en fait, de recherche dans le domaine artistique qui n'est pas dans la même lignée ou qui subit pas les mêmes règles d'une recherche universitaire, mais je la trouve plus humaine parce que elle est portée, elle est menée par la spontanéité, elle accepte l'erreur, elle accepte le deal, la négociation, elle accepte la spontanéité, elle accepte beaucoup d'éléments qui font de nous des êtres humains vivants, pas seulement des êtres humains sous une exigence de produire une vérité ou de dire ou de prêcher la bonne parole. Euh, pour moi, c'est hyper important aujourd'hui, c'est presque impératif de parler de ça. Parce que personnellement, c'est la rue qui m'a montré que j'étais différent. C'est l'école qui a accentué en moi ça. C'est la télévision, quand je vois pas mon visage, je vois pas le visage de ma communauté dans la télévision, ça m'énerve. C'est cette question de présence et de non-présence du corps noir. Si on revisite aujourd'hui toute la tradition iconoclaste européenne, occidentale, à laquelle on a été sujet jusqu'à aujourd'hui, on est encore sujet, quand elle représentait le Marocain, c'était toujours noir. C'était des personnages noirs. C'est-à-dire, pour moi, il y avait eu un phénomène de blanchiment quelque part. Il y avait eu une fascination de créer une autre image d'un Maroc blanc, qui se veut aujourd'hui blanc, qui annule la présence d'un corps noir ou d'une communauté noire existante. Il y a un phénomène d'invisibilisation qui n'empêche pas de penser à une idée ou à une volonté politique de ne pas montrer. Je travaille depuis quelques mois sur un nouveau projet que j'ai appelé Khandaq al-Rihan. C'est le nom d'un village dans le nord du Maroc. Il y a 3-4 villages dans le nord du Maroc entre Chefchaouen et Berred qui sont peuplés d'une grande communauté de Noirs, mais leur nom de village ne figure sur aucune carte administrative marocaine. Sur leur carte d'identité, leurs adresses, c'est l'adresse de leurs voisins à Chefchaouen ou de leurs cousins à Chefchaouen ou des membres de leur famille à Chefchaouen ou à Tétouan ou autres. Comment je peux accepter aujourd'hui, on peut accepter et ne pas voir une réalité. Ça touche la présence, ça touche pour moi, c'est un acte de déni extrême. Du coup, c'est là où je trouve vraiment le rôle de l'artiste. Aujourd'hui, même si c'est là où je suis pas d'accord avec Hicham quand il dit en fait qu'on a des priorités, aujourd'hui la société pense la situation de la femme, etc. Mais moi, je pense personnellement qu'il faut penser aussi ce Maroc qui est sur la montagne et derrière la montagne. Ce Maroc qui est pour moi une boîte noire de ce qu'on est aujourd'hui en train de commettre comme acte ou comme volonté de modernité. Toutes ces villes-là qui sont chantiers de modernité, il y a un background qui est dans les montagnes et derrière les montagnes, qui a toujours su créer le lien avec le continent, qui est là à sauvegarder ce qu'on est et qui pourrait nous donner aussi, nous offrir des éléments à solutionner des situations aujourd'hui. Oui, tout à fait. Donc, il y a tout un c'est travail. Pas ce que j'ai dit, pardon. En fait, j'ai Oui. pas dit qu'il y a une priorité. J'ai dit que la tendance globale, c'est pas mon point de vue, c'est la réalité. C'est qu'on est plus sur les questions de la femme depuis la Moudawana, etc. Et ça continue. En fait. C'est-à-dire, il y a même des programmes spécialement dédiés, etc. dans la télé marocaine, etc. C'est pas mon point de vue, en fait. C'est juste une information. Non, mais moi, tu vois ce que je te dis, Hicham. Moi, ça me frustre, quand je vois pas mon image dans la télé officielle marocaine. Ça me frustre. Non, bien sûr. Ça me frustre quand je vois des bouquins d'écoliers, il n'y a aucun personnage noir dans ces bouquins d'écoliers. Ça me frustre quand je vois dans toutes les maisons marocaines jusqu'à aujourd'hui un gant pour prendre la théière, et ce gros gant, c'est la représentation d'un noir avec d'un habit. Exactement, ouais. Ça me frustre des éléments comme ça. Pour moi, c'est ce racisme auquel tu as fait allusion au début qui est silencieux et qui sommeille. Et c'est une qanboula. C'est une big qanboula. Parce qu'un jour, quand elle s'éclatera, elle nous rasera tous. La question est de savoir pourquoi. J'ai un petit truc à dire. Mehdi, Boumelki. Rapidement, j'ai juste envie de dire un petit truc rapidement.
je ne sais pas si vous êtes d'accord avec moi ou non, le monde, depuis sa création, il était chaotique. Plusieurs générations l'ont traversé et ont traversé avec ce chaos. Tu vois, nous, on est là maintenant. Et cette problématique-là de racisme, elle subsiste toujours et elle est ancrée dans notre quotidien et on n'arrive vraiment pas à s'en débarrasser. Moi, je dis, je pense vraiment, je suis très, très pessimiste, mais c'est un peu ma vision. Je pense qu'on va rien changer. Les choses ne vont absolument pas changer, mais il faut faire des choses. Genre, si par exemple, parlant des artistes, si on a une énergie, si moi, par exemple, je suis conscient de ce problème, et ça me dérange, je sais que ça me dérange, par exemple, il faut exprimer cette frustration. Et là, je parle rapidement de la manière. Moi, j'aime bien aussi, je te rejoins complètement, Barkf, dans ta vision. J'aime bien la transgression, j'aime bien qu'on secoue les gens, j'aime bien qu'on freindre un peu les règles, j'aime bien, voilà, j'y vais pas dans le sens du poil, quoi. J'aime bien secouer les gens. Mais ce qui me frustre, malheureusement, c'est-à-dire je sais pertinemment qu'il ne va pas y avoir une solution miraculeuse qui va complètement déraciner ce problème et voilà, le monde, il va devenir beau. Il y a la femme, comme a dit Hicham, il y a le racisme, il y a je sais pas, il y a plein de problématiques qui s'agglutinent autour de ce monde dans lequel nous vivons et voilà, on fait avec. Donc moi par exemple, je fais du théâtre, j'ai une énergie, j'essaie de l'exploser, j'essaie de l'extirper de ce corps, j'essaie je sais pas, de la partager tout simplement parce que je suis loin de changer les gens ou de changer les mentalités et tout. C'est ma petite goutte que je jette dans cet océan un peu que je vois noir, malheureusement. C'est ça ma vision. Et puis, est-ce que cela est suffisant? Je suis pertinemment convaincu que non. Mais il faut faire. Je sais pas, c'est absurde ce que je suis en train de dire. Je vois, ça n'a pas de sens limite, mais oui, il faut faire des choses. C'est ça, c'est l'engagement de l'artiste, du politique, du sociologue, de tout et à chacun. Mais est-ce qu'on va y parvenir? Je sais pas. Essayons. Essayons. J'en profite pour. Je suis d'accord avec toi, mais bon. Je dis pas qu'il faut pas essayer. Je dis إلا سمعتي قدس غير واحد تعرف على هادشي اللي قال بديل دابا كنظن انا فهمت هادشي اللي قلتيه حتى انا بعض المرات هادشي كيبان لي ان صعيب انك تبدل واحد الحوايج اللي الانسانيه كامله بقدر الاف ولا مئات الاف ديال السنين وهي عايشه فيها ولكن كمان تقدر كتشوف بعض المرات قصص في التاريخ اللي كتلقى فيهم واحد الشونجمون كبير. الى شفتي باغ اكزومبل غير القصه مثلا ديال السود ديال افريكان امريكانز اللي كاينين في امريكان لمده 400 عام هما مستعبدين في القرن اللي فات في الوسط هذاك السيفل رايت موفمنت وداكشي كامل اللي داروا مارتن لوثر كينغ فهما قدروا على الاقل انهم يبدلوا بزاف ديال الحوايج خداو الحق انهم مثلا في التصويت الاستعباد قانونيا ما بقاش زعما ليغال ما غاديش نقول انهم اليوم كيعيشوا بيان سور في احسن الحالات ولكن احسن من داكشي اللي كان قبل دونك راه ما تقدرش غير تصحى بحال هكا تقلبها بحال هكا ديريكت ولكن راه دقه ضروري ما كيكون تغيير. عندي واحد النقطه صغيره الا سمعتوا كاملين وهذه يقدر خارج الموضوع وما فيهاش شخصنه كنتمنى ان حتى حد هنايا ما تقولوش راك كلاشيتكم ولا شي حاجه. كنظن اننا واحد الحوار اللي تندوروه على مشكل اللي طاري في المغرب احنا مغاربه وتنهضروا مغاربه دونك ما مثلاش علاش كنهضروا بالفرنسي. يقدر الفرنسي مجزم علينا اننا نهضروا لان داخله وسط الدارجه انا براسي تندخل كلمات بالفرنسي ولكن كنظن اننا نحاول نخدموا العربيه كيفاش تيتر بالفرنسي تيتر د لافيش ورا التيتر ديال لافيش خصو يدير غير حيت attention عندك شي بروبليم دو كونيكسيون تسمعكش
Donc, Mehdi, Oui. en attendant la connexion d'Isidros, la connexion, il a ممكن مهدي غير تهضرنا على le personnage justement parce que في les sketch ديالك تقمصتي بزاف ديال لي بيرسوناج كي لا ما كنسمعوكش ديما تاسوسيا مع ديما تسمع الحوايج خايبين. ديزي ما كنسمعوكش، ما عندكش لا كونيكسيون خصك تبان ليه. كتسمعنيش؟ ما سمعناكش كاع، سمعنا قلتي ما نهضروش بالفرونسي، حنا غنهضروا بالعربيه دابا الدارجه. اوكي من المجال مزيانه. صافي شدينا. اوكي انا كنسمعكم، ما غادي نخرج ونعاود. اوكي واخا مهدي، القضيه ديال جوستومون لي بيرسوناج اللي كتلعب ما عمرك ما لعبتي البيرسوناج ديال on va dire un raciste ولا un noir. دير هاد لي بيرسوناج هادو علاش ما عمرك ما لعبتيهم؟ واش كاين واحد الخوف؟ واش كاين واحد لوطو سونسور؟ شنو المشكل؟ الحقيقه والله ما كاين حتى شي تخوف من هذا الجانب هذا. سي جوست كو هاد المشكله هذه ما عمرها ما سي با كو عمرني ما فكرت فيها. سي ما بغيناش ندخلوا في واحد المساله ديال لا بريوريزاسيون ديال المشاكل. شوفوا شنو هي المشكله اللي مهمه وشنو هي المشكله اللي ما مهماش. كما قال مبارك قبيله لوي باغ اكزومبل ما عرفتش هذا المشكل ديال الغاسيزم كيقيسوا بزاف. شوفوا موا باغ اكزومبل لي ليبرتي سيكسويل اون دي بروبليماتيك اللي لعبت فيها ان سكيتش كتقيسني حتى انايا ان الناس ما يكونش عندهم لا ليبرتي انهم يديروا داكشي اللي بغاو. لا كيسيون مالوغوزمون سي اون توندونس. شو داكور ان بو افيك توا مبارك ديال لا فام حتى هي كتقيسني. دونك هضرت على لا فام. لو راسيزم بيان سور سون اوكان دوت كيقيسني بزاف وغادي نهضر عليه. شوفوا ما عندي حتى شي تخوف بارابور ا سا. اي بالعكس انا زعما كيعجبني ناخذ دي ريسك، كيعجبني ناخذ دي ندخل في دي بوزيسيون اللي فيهم لومبيغويتي واللي فيهم الناس ما متفقينش واللي فيهم الناس فهمتي كل واحد شنو تيقول. اي لا جو كري موا مون ديبا اي جو في كوم ان بتي سا ابري سي بلو موا فهمتي. انا كنلوح هذيك القنبوله ديالي ولا اون ابل كوم سا باسكو جو سي با جي اون بتيت راج اللي كندير داكشي اللي كندير. اي بوي سي او جون دو ديسيدي. سي او جون دو اللي خصهم يجريو راسهم باش يشوفوا داكشي. tu vois c'est plus mon affaire. par exemple نعطي واحد المثال صغير على هذه المساله ديال الغاسيزم. في لا ديرنيير بروبليماتيك اللي خدمت عليها ديال الحولي ديال العيد الكبير كنت قلت واحد لا بيتيت بلاغ. كنت كنهضر على واحد البيرسوناج اللي فهمتي اللي عايش في واحد لو موند ديال لي بيزونورس ديال هو باغي يشري حولي زوين فهمتي، باغي يشري حولي زوين الوغ كو داك الحولي اللي غيشري ما زوينش. شوفوا من الاول وفيه المشاكل. غادي معاه واحد خونا ما مديورش كاع ما كيعرفش شنو هما الحواله. كان غير كيمضي المواس شرا الحولي غالي واخد كريدي على الحولي. جا لواحد الوقيته ديال قلب ليه السنان ديالو لقى السنان ديالو كلهم كحلين، سنان الحليب ولكن كلهم كحلين. منين سول مول الحولي قال ليه لا راه ما قال ليه لا راه غير حيت كان كيشرب الماء ديال الخريبكه. الوغ لا داك الشيء اللي تعايرت دابا في لي كومونتير اكسترا اوردينير. الوغ كو انا ما زعما لا ديرنيير دي شوز على كي جي بونسي هي انني نقيس الناس الخريب كاع ولا ندخل في ان بتي كليشي دو ميرد على على الفيزيك ديالهم ولا السنان ديالهم. مو المشكل كبر من هكا، المشكل عندهم اونو كي ني با تري بوتابل اللي فيها دي بروبليم. اي مو ميساج سي ادريسي ا ليتا. مي بون tu vois ça crée du débat. Il y a des gens من بعد دابا كيوليو دي زاليي وكيوليو دي ديتراكتور، كيوليو دي جون اللي معاك اللي تيقولوا لا راه السيد راه بغى يهضر هكا. ما بقيتش كنجاوب، ما كان عمرني ما جاوبت داير كنلوح داك الشيء. ابخي سي الانتربريتاسيون ما كتدخلش فيها، هي 700,000 انتربريتاسيون سي البوبليك اللي مسؤول عليها. ابخي ملي كنقول هذه المساله يا دي جون راه يقول لك لا راه كان كيكريتيكي غير ليتا سي ان ميساج كونتر ليتا. اي اون ا دوطخ اللي كيبون سي سونتير فيزي. tu vois اللي ما غيقول لك لا قاسني انا وعيب عليا انا. tu vois الوغ il y a pas de vérité. La question ديال لي سوسيبتيبيليتي و جوستومون باش نعرفوا واش نقدروا نضحكوا في المغرب، نقدروا نضحكوا على اي حاجه، نقدروا نضحكوا على لو راسيزم، على لي سيتوياسيون راسيست.
كتسمع غير بغيت نشيكي واش كتسمعوني بعدا. كنسمعوك. دونك غير هاد القضيه، هاد لا كيسيون هادي ديال السؤال ديال واش نقدروا نضحكوا على لو راسيزم في المغرب وكيفاش نضحكوا عليه. كنظن ان مازال ما وصلناش لهذاك لاتا باش نضحكوا عليه، لان باقي ما استوعبناش، باقي ما اعترفناش به. لان فاش كتفرج مثلا في دي كوميديان في امريكان باغ اكزومبل، هما ديما تيتخادوا على انهم مثال ديال العنصريه. كتشوف دائما كاينين دي كوميديان نوار، كاين ديف شابيل، كاين كيفن هارت، كاين تقريبا كاع دوك اللي مشهورين كلهم عوازه. يقدر ان لو تيم الاول ديالهم المين ثيم اللي تيهضروا عليه في الكوميديا ديالهم هو الريس، هو الديسكريميناسيون، هو التفريق العنصري، التمييز، دوك لي سيتوياسيون اللي تطرح فيهم الافريقي مع الابيض مع هذا. دونك ولات عندهم واحد شويه عاديه، ولاو تيضحكوا عليها. ما احنا في المغرب خصنا بعدا نعترفوا بها باش نوليو نضحكوا عليها. وكنظن ان هذا هو اساس المشكل. كنظن ان هضرنا دابا تقريبا 40 دقيقه، من باقي ما حطيناش واحد التعريف للعنصريه في المغرب، ولا دوك المظاهر ديال العنصريه اللي كاينين في المغرب باقي ما حددناهمش. انا عندي قدر واحد النظره شويه مختلفه. انا كنظن ان في المغرب نقدروا ما نهضروش، واخا نحطوا العنصريه جنب واحد شويه، نهضروا بعدا على اللون، نهضروا على الكولور. حنا عندنا مشكل ديال الكولور في المغرب، ما تنعرفوش الديفينيسيون ديال لي كولور في المغرب. نعطيك مثال. دابا مثلا مهدي في المغرب تيتعتبر انسان ابيض. انا تنعتبر انسان ابيض في المغرب، الوغ انا ماشي ابيض. راه انا باش عرفت راسي ماشي ابيض اول مره شديت الطياره خرجت لوروب. ديك الساعه عاد باش عرفت راسي انا راه ماشي ابيض، لان البيضين حاجه اخرى. البيضين راه خصك تكون شاب، وخصك يكون عينيك خضرين، وخصك يكون قنارفك صغار، وخصك تكون عندك واحد البنيه جسمانيه مختلفه، وخصك تكون عايش في واحد البيئه مختلفه. المهم بزاف ديال الحوايج. حنا في المغرب عندنا واحد الخلط. حنا بالنسبه لينا فاش تنقولوا عزي تنعنيو واحد الدوغري ديال الكولور اللي فريمون دارك. الوغ كو كنساو باللي راه حنا مغاربه. حنا راه الا ما عنديش احصائيات وارقام ما نقدرش نقول لك النوامر، ولكن راه الاغلبيه ديالنا الا ما كناش جايين من اصول افريقيه راه تخلطنا. حتى الناس اللي غادي يكونوا جاو مثلا الموريس اللي جاو مثلا من الاندلس ولا شي حاجه، فاش تخلطوا فاش جاو الفاس راه حتى هما تخلطوا مع مغاربه. دونك ما كنظنش ان كاين شي مغربي ما فيه شويه ديال الكحوليه في الدم ديالو. كنظن ان هو المشكل، سي بروبليم ديال ليدونتيفيكاسيون. حنا كانت ايدونتيفياو كوم ايطون هذا شلح، هذا امازيغي، هذا جبلي، هذا كذا. ولكن كنساو اهم حاجه اللي كتجمعنا كاملين هي ان حنا افارقه قبل ما نجي كامل. المغاربه حنايا محطوطين في الافريك. نعطيك واحد المثال بسيط. انا دابا عايش في جزر الكناري. جزر الكناري كما كتعرفي هي تابعه لاسبانيا، اوروبا زعما ما كاينش فرق. الوغ كو الناس اللي كاينين هنايا واحد الشريحه كبيره منهم تيتيدونتيفيو على اساس انهم افارقه ماشي اوروبيين، واخا هما تابعين لاسبانيا. واش تهضر معاه هما بالنسبه لهم افارقه لانهم جيوغرافيكمون محطوطين في الافريك. حنا ما عندناش هادشي في المغرب. حنا في المغرب ما عرفتش واش لاسباب سياسيه، يقدر كاين اسباب علاش ان المغاربه كيخرجوا من هذيك ليدونتيتي الافريقيه ديالهم. ويقدر ان هذا ما بين الاسباب اللي تخليهم انهم يشوفوا. حنا فاش نهضروا على العنصريه بيان سور راه كاين بزاف ديال الاوجه ديالها، ولكن العنصريه ضد السود كتبقى هي اللي كتبقى باينه مزيان. كما بغيت نعلق على واحد النقطه اللي قالها قبيله مهدي ديال هذوك الدراري الصغار اللي سولوهم في فرنسا قالوا لهم واش تبغوا تكونوا كحلين، قالوا لهم لا. كنظن ان هذه جايه حتى من واحد الحاجه اللي الانسانيه كامله مربيه عليها، هي ان الكحل ديما تيتاسوسيا مع الخير كلون. ان الكحوليه الظلام، الليل، السوسه، الوسخ، الغيس، هادشي كامل واحد الحوايج اللي حنا تنكبروا تنتربوا على اساس ان هادشي كحل. دونك كان اسوسيو الكحل مع كل خيب، كل حاجه خايبه.
والابيض بيان سور هو النقاء، هو الزين، هو الشميشه، هو نهار زوين، هو كذا وهو كذا. دونك حتى هاد المفاهيم اللي تربينا عليها اللي مفاهيم عاديه تنكبروا تنقراوها كما قال مبارك، تنقراوها في الكتب ديال المدرسه، تنشوفوها في التلفازه، زعما they're feeding us، كيوكلونا هاد المفاهيم حتى كتولي عاديه في النظر ديالنا. بيان سور تاثر على العلاقه ديالنا ما بيننا وما بين الناس. كاين القضيه ديال المفاهيم اللي تكلمتي عليها، جوستومون هذا هو يمكن اون فادير مربط الفرس، يمكن القضيه ديال المفاهيم ما كنسمعوكش. دابا كتسمعوني؟ وي سمحوا لي مشكل ديال الصوت. كنت كنقول القضيه ديال المفاهيم، يمكن كاين مشكل ديال ان مثلا ما كاينش هاد القضيه ديال لا بريزونس ديال لو نوار في القضيه ديال ليماج في لاغ اون جينيرال. بالنسبه لك مبارك، انت كتعتبر ان خاصو يكون في لو ترافاي ديالك بيكتورال، حيت اون لو فوا في الخدمه ديالك، اون لو فوا tout au long de ton travail كنلقاو هاد لا بريزونس هادي، قضيه ديال لا ريفونديكاسيون. on a besoin تا بالنسبه لديزيدروس نفس الشيء، انك تقول عزي هاز ستيلو. انا واخا انت كتقول راسك، واخا كونط اون تو فوا tu es métis، ولكن كتعترف انك انت tu es black noir. دونك واش كاين هاد لا نيسيسيتي اليوم ان تكون هاد لا بريزونس هادي في الفن وفي دون لو موند، ان بو دون لونيفير ارتستيك او ماروك؟ انا كيبان لي بانها خاصها تكون ضروريه، بحال حوايج اخرين اللي بالنسبه ليا عييت ما نقلب. مثلا كاين دي شونتي انا بالنسبه ليا كي ريجيس هاد القضيه كلها، كي نو ميت دون اون فورم دافوغلومون ان فيت اون فاس ا نو. بحال مثلا ما كاينش عندنا اوكين دات ديال لابوليسيون ديال الاسكلافاج في المغرب. صافي شدينا الاستقلال، خاصنا ندخلوا نسنيو مع الامم المتحده، خاصنا نسنيو مع سميتو المنظمات الدوليه. كاين، ولكن ما كاينش عندنا حتى شي دات، ولا ما كاينش عندنا حتى شي ديكري اللي شي حاجه رسميه اللي قالت بان الراسيزم او الاسكلافاج حبس في المغرب. ما كاينش عندنا فراغ قانوني. ما كاينش مثلا يعني انا ما نقدرش نتابع واحد لانه تعايرني مثلا او لا قصاني. نعطيك مثال، مثلا في طاطا هذه عامين كانت واحد لانستيتيوتريس مكحله اللي في قسم مخلطين فيها تلامذ كحل وبيض، اللي الولاد الاباء ديال هذوك البيض رفضوا ان تقريهم هذيك المعلمه، ولكن ما درناش، ما كاينش حتى شي حاجه مثلا اللي رجع الاعتبار او لا ريميدياسيون لهذيك لا سيتوياسيون. كنخلي غير كنحيدوا ديك المعلمه، كنجيبوا معلمه اخرى باش القضيه تزاد. بالنسبه لي ما كاين حتى شي كلمه في الدارجه المغربيه ولا في الشلحه اللي ليكيفالون ديال العنصريه، وبالنسبه لي حاجه مهمه بزاف. ستادير يعني ما عمر ما فكرنا فيها. فاش كنقول الدارجه، خصوصا الدارجه هي واحد اللغه اللي نشات في هذه البلاد وتطورت تاريخيا في هذه البلاد، اللي قابله كتنوع وكتجدد واخذها بزاف د الحاجات. تو اللونغاج ديالنا ماريتيم جا من عند البرتقيز والسبليون لحد الان، يعني فيها بزاف ديال سترات هيستوريك وكتعبر عنا. ما كاين حتى شي كلمه كتعني حاجه بحال هكا العنصريه او لا حاجه ديال المفاهيم بحال هادو اللي خاصهم يتطرحوا او اننا نناقشوا عليهم. فاش باقي كنقريو مثلا في المدرسه بن خلدون، وما عمرنا ما كنرجعوا تنقولوا لا خاصنا نحبسوا ما نقريوش هاد بن خلدون، ولا نقولوا هاد بن خلدون راه دار واحد الحاجات خايبين، اولا وكنقريو الفكر ديالو. لان ما خاصناش ننساو بان بن خلدون تيقول لك بان الانسان الاسود اقرب الى الحيوان من الانسان، وتيقول لك ان كان عندهم واحد لو باساج اونتيريور بار لونفير. كيفاش يعقل اننا مثلا ما عمرنا ما نتسائلوا على هذه الشخصيه ديال ابن خلدون او نتسائلوا على هذه الكتابات ديالو باقي كنقريوهم مثلا.
كاينه القضيه اللي شار ليها ديزي اللي بالنسبه لي مهمه، هي لافريكانيتي، مثلا المفهوم ديال الافريقانيه. شنو هو افريقي؟ حاجه مازال ما فهمناهاش، باقي حنا عايشين على واحد لو ريتم بوليتيك، ان ريتم بوليتيك اللي كيقول اليوم بان حنا افريقيين، حنا امازيغ، واحد الوقيته كنا عرب. يعني مازال ما تموقعناش، حتى ما تموقعناش تاريخيا. بالنسبه للتاريخ ديالنا، بالنسبه لي انا كاين واحد الفعل لا ديستركسيون ا توجور افير. علاش؟ شنو هو هذا الفعل لا ديستركسيون؟ بالنسبه لي قبل ما نقولوا اليوم راه كنا حنا مستعمرين، بقاو نبكيو عليها، مستعمرين، استعمرتنا اسبانيا، استعمرنا فرنسا، حنا كنا مستعمرين جنوب الصحراء وخدينا بزاف د الحاجات من جنوب الصحراء. سرقنا الذهب من مملكه سونغوي اللي بنينا بها، اللي ولا بها احمد المنصور الذهبي، وبنينا بها مراكش، وبنينا بها فاس. خاصنا، انا بالنسبه لي اعتراف تاريخي ديجا هو اللي غيمكننا باش اننا نشوفوا واحد الحاجه بطريقه اخرى. كاينه هذيك المساله ديال اللغه انا بالنسبه لي اللغه مهمه بزاف، وبالتالي ما نبقاوش نلعبوا بواحد الحاجات بحال دابا تيقول لك اللويان عزي، لا لا لا، عزي الله، سا سي بور موا il faut être tranché في دي شوز كوم سا. faut trancher في دي شوز كوم سا. باقي كنسمع انا في الراديو، في الراديو الاغاني ديال الحسين السلاوي ديال عزيه يا شنوفه، هذاك راه بور موا سي ان تروك فهمتي، سي de la violence que je reçois. ولكن كندوز في الزنقه ولا ديفيرون، يمكن ديزي عنده راي ديفيرون في هذه القضيه ديال لي تيرم اللي كنستعملوا، الالفاظ اللي كنستعملوا يجي شنو جوستومون، غير زيد وضح لينا ان بو هاد لا بوزيسيون ديالك ولا هاد القضيه ديالك. وهي كتبقى ديما مساله ديال الكونتكست، ديال كيفاش كتستخدم هذيك الكلمه. لان انا في الاستخدام ديالي فيها اللي من نهار من 2007 كيفاش كانت البدايات. انا فاش يلاه بديت كنسمع الموسيقى الراب ديال الميريكان، حسيت بواحد الكونيكسيون مع داكشي اللي كان كيتقال فيها، رغم انني بيان سور انا ما كابرش ما عايش هذيك المعاناه، ما عايش في هذاك الشيء اللي كبروا فيه هما، ولكن حسيت بواحد واحد العلاقه ثقافيه زعما كولتورالمون، حسيت براسي اتاشي. دونك كانت واحد ليدونتيفيكاسيون مع البلاك ميوزك، لان بديت بالراب، ابري لقيت راسي كنسمع الجاز، كنسمع البلوز، دونك تبعت لا كولتور افريكان امريكان، هي اللي خلاتني نحس بواحد النوع ديال ليدونتيفيكاسيون اللي درنا عليها قبيله، اللي كترجع لافريك. لان هذوك السود اللي كاينين في امريكان منين جاو من عندنا، زعما ماشي تزادوا تما ولا جاو من لافريك. دونك اللي جيتي الاصل ديال هذاك الشيء كامل راه جاي من عندنا. دونك في البدايات كنا كنستعملوها انا والدراري، فين عزي واش عزي. بيان سور كما قلت لك قبيله، بالنسبه للمغربي تيشوفنا تنقولوها تيقول لك وانتم ماشي عواز، انتم ماشي كحلين، علاش تقولوا بحال هكا؟ وكان الجواب ديالي ديما، واش حتى في التلفازه في الراديو، والجواب ديالي كان ديما ولكن انا ماشي بيض. دونك خصني نعزل شي وحده فيهم. انا في لافريك ما يمكنش نكون بيض، لان البيضين معروفين فين كاينين. الا رجعتي للاصل ديال البشريه كاينين 3 ولا 4 ديال العناصر: الانسان الابيض، الاصفر، الاحمر، الاسود. دونك ساهل باش تعزل انت شكون واحد فيهم. دونك هنايا تطورات من بعد ملي بان لي لو شوك اللي هاد الكلمه دارت الناس، والفيدباك اللي بدا كيوصلني منه، خديتها كقاعده ديال الافكار اللي تنبني عليهم مثلا الموسيقى ديالي. قلت واخا وانا هاد الكلمه هذه اللي تجبرتكم غنزيد نستعملها انا حتى غتولي عاديه. وحاليا تنطلع الكونسير مثلا قدام 30,000 البشر، كلهم تيقولوا عزي عزي عزي، ماشي باش يعايروني، بيان سور تيقولوها لانهم تيحسوا بواحد النوع من الافتخار انهم تيستعملوها. سواء بنادم كحل بيض ولا مشلح ولا عروبي ولا منين ما كان، على الاقل كما قلت في الاول في الكوميونيتي ديالي نورماليزيت الاستعمال ديال هذه الكلمه. لان واحد النقطه اللي قالها مبارك واللي انتريسونت، في الدارجه ما كاينش شي كلمه ايكيفالونت لعزي اللي زوينه. كما قلتي اللوين، كما قلتي حرطاني، قلتي اللي بغيتي تقولها على حسب الكونتكست. بغيتي ترجع هذيك الكلمه زوينه، خاصك تشوكي بها الناس.
كاين هذاك العلاج بالصدمه كما تيقولوا، وهذا يقدر ما بين الادوار اللي خصو يلعبوها الارتيست، لان الارتيست هو اللي كيدفع بحال هاد لي زاجوندا اللي الناس ما موالفاش تسمعهم. جوستومون هضرتي على ان هضرتي على لا نورماليزاسيون، ولكن هي قد هي اون رياليتي ديال لا ديدراماتيزاسيون ديال الاشياء. اون جينيرالمون tendance زعما à dramatiser. C'est pas pour le cas ديال le racisme. Justement, wesh il faut est-ce qu'il y a un travail de dédramatisation au final pour pouvoir accepter finalement moi personnellement je pense que enfin متفق مع مبارك شنو قال tout à l'heure. بحال المشكل كاين في المغرب كنعيشوه في لو كوتيديان وكيعيشوه الناس سورتو لي سوبساريان ولا enfin plus que المغاربه اللي عندهم ان تان تري بازاني كيعيشوا هذا المشكل هذا، ولكن باس سيلونس زعما تشوفا ترونكيل. بحال كاين واحد النوع البساله في لو كومبورتمون ديال بعض المغاربه، وزعما ايزون سون فيير زعما انهم يتريتيك انت دو زعما ماشي تريتيك انت دو عزي ولا دو سي ميم با دون لي نون، سي بوكو بلوس كو سا فا بلو لوان. زعما انه يقلل منك وانه اوكتروي لراسو واحد لو دروا واحد البريفيليج على انه سوبيريور عليك باسكو جو نسي با دو سا فيان. انا هاد اللي كتفليبيني هاد اللعيبه باسكو لوتر عنده وجه نوار اي لوتر انت عندك وجه بلو كلير كو لوي كو انك كتانستالا بيان سور سا سي لي هادشي مرتبط بواحد ليستوار ومرتبط بواحد القواعد اللي دازوا فيها لي بوبل اللي قبل منا. مي بور موا ارتيست اليوم كنتسائل على بزاف لي بروبليماتيك كما قلت لك قبيله. سي لون دي بروبليماتيك اللي كنقول واو زعما سي ابسورد ان الناس يقدروا يكونسيديريو لي شوز كوم سا. دونك بور موا بيرسونيلمون كاين ان فري ترافاي ديدوكاسيون اللي خصو يبدا من الصغر. هذا المشكل ديالو شنو هو؟ باسكو ديما كنقلب على المشاكل enfin c'est un peu ma méthode. الا ما كانش لو غولي، الا كانوا الاباء اللي والدين دوك الدراري ما عطاوش لو غولي لهذوك ولادهم، الا كانوا هما كيفكروا مال في هذا لو سوجي هذا، هذوك الدراري راه اوتوماتيكمون غيطلعوا بهذوك لي زيديولوجي وهذوك لي زيدي في دماغهم تشوفوا. اي دونك ما عمرنا ما غنحلوا المشكل وغنبقاو ديما في مشاكل. اي سا بو الي تري تري لوان باسكو pour moi je me considère comme un humain زعما même مغربي même l'identité ديالي مغربيه je la protège genre comme je peux mais كنحاولش ندخل في العلاقات ديال prédominance ديال supériorité ديال ثقافتي احسن من ثقافتك انت اقل مني انت. moi je me considère comme un humain tu vois comme un humain universel. donc pour moi انت صفار ولا كحال ولا ليموني ولا سميتو مرحبا tu vois زعما كاين بزاف د لي فالور والحوايج واعرين نبارطاجيهم كانني نبقى نتيكي فيك نقول لك لا انت ريغارد كي داير ولا انا سوبيريور عليك. donc pour moi c'est oui c'est une question d'éducation. c'est beaucoup de chantiers les plus grands où l'éducation mais l'art زعما il faut choquer les gens. après désier واش هاد اللعيبه واش متفق معاك عليها ولا متفق je ne sais pas la vérité انك حيت انت populariser الكلمه ديال عزي. est-ce que ça nous fait avancer? tu vois je sais pas, je me pose la question, je sais pas tu vois. est-ce que le débat غادي avancer au fait? est-ce que غادي يوليو هاد اللي عندهم اللي كترانسبوز عليهم هاد الكلمه ديال عزي واش ils vont se sentir mieux ou là je sais pas c'est ton ما فكرتش فيها قبل زعما je réfléchis avec toi d'abord haute voix mais moi en tout cas il a شي نهار خدمت على une pièce de théâtre ولا une vidéo اللي غادي ندير فيها هاد المساله هادي. j'ai tellement envie que le public اللي غادي يشوف هذيك لا فيديو يحس c'est ça mon travail une fois بشنو كيحس quelqu'un d'autre sans tomber dans la victimisation اللي عنده une couleur différente de lui. هذا هو mon travail. après comment je vais faire ça c'est toute la réflexion. c'est انجليز نفكر نبقى نفكر في les idées. il faut faire ça. je pense que c'est ce qui va faire évoluer les choses. انك transgresser انك تجرب بنادم شويه من ودنيه انك تبيكي بنادم وكم ça il se dit ah waouh genre انا كان عندي هذا le comportement هذا peut-être il faut peut-être le changer. et
Bref, ça va pas changer le monde, comme j'ai dit au début. Mais voilà, mais cela ne veut pas dire qu'il ne faut pas prendre des initiatives ou تفرغ على l'énergie اللي عندك في le domaine que tu maîtrises. Tu vois, ça c'est indispensable. Mais bon, c'est triste. C'est triste. الا سمعتي قدس غادي غير نجاوب على الحاجه الصغيره اللي سنلام هذه. سؤال زوين صراحه. انا كنظن ان الدور ديالنا كفنانه ماشي هو نلقاو الحلول. كنظن ان الناس غلطه فاش كتسنى ان لي زارتيست يلقاو لهم الحلول. لا، انا راه بحالي بحالك، انا ما في يدي حتى شي حاجه، ما في يدي ما نغير حتى شي حاجه. اللوتي اللي عندي في يدي الوحيد هو انني اكسبوزي لك ليماج، نكونيكت لك النقاط باش تشوف داكشي كامل في بلاصه وحده. تتسمع ديسك فيه 3 دقائق، تنعطيك فيه واحد الفلاشات، واحد 2 3 لا ميساج تديهم معاك، تبقى تسمعهم ريبيتدلي، تبقى تسمعهم اليوم وغدا وبعد غدا، تيلصقوا لك في دماغك. ابري لو شوك اللي قلتي واش كيحل المشكل ولا لا، ما نقدرش نجاوبك عليه، ولكن تفتح النقاش اللي هو ما كاينش اصلا. اوكي وي جو داكور افيك. انا هذه ديجا خطوه من الحل. وي كيفاش جوستومون كيفاش الفنان يقدر tout en respectant justement حيت كاينه القضيه ديال لو ريسك de bousculer un petit peu ou là de créer un peu de choquer حيت كنقولوا كنهضروا على il faut choquer ولكن bon c'est un sujet qui n'est pas on va dire tout à l'heure on disait واش نقدروا نضحكوا على لو راسيزم اكسيتيرا. كاينين شي حوايج اللي ما يمكنناش نهضروا عليهم بواحد السهوله. parmi eux هذا لو سوجي هذا ديال لو راسيزم سي توجور لو سوجي ا دي سوسيبتيبيليتي بزاف ديال لي مالونتوندو entre autres وداكشي. كيفاش جوستومون خاص يكون العمل ديال الفنان جوستومون de quelle manière, c'est-à-dire مبارك واش يمكن لنا انت تعطينا الراي ديالك على هاد لا مانيير افيك لاكيل واش كاين هاد القضيه ديال il faut justement en tant qu'artiste faire attention il y a des risques donc انا باش ما ناخذش لو ريسك عرفتي ما نهضرش على هاد لو سوجي بلاش باش ما pour ne pas choquer etc. ولا je vais انا me ramasser toutes les critiques quitte à régler le problème. شنو هو انت الراي ديالك؟ انا وميم طون غنجاوبك وميم طون غادي نعقب على اللي قال ديزي دروس. انا بالنسبه لي كاين واحد الحاجه، يعني تولدت في واحد المنطقه اللي سميتها اقال، ما كيعرفوهاش بزاف المغاربه، اللي فيها واحد لا غروند كوميونيتي نوار، ولكن كاينين دي فامي اللي كنسميوهم الشرفه ولا الحرار سيدير دي ليبر، وكان فيها واحد العيون ديال الماء، كاين واحد العين ديال الكحل بوحدهم، كاين عيون اخرين ديال البياض. كنفيق في هذاك المجتمع كنكبر فيه اللي فيه كاع الكحل الخماسه ديال الاخرين، دي شوز اللي بالنسبه لي كان واحد لوردر، واحد لا هيرارشي اللي هي بيان ايتابلي، وكاين فيها واحد النوع ديال الاداب اللي خاص نسيدي لا روت كونش كروز كيلكان من الحرار خاص نخليه هو يدوز، ils doivent être servis هما الاولين في العراسات اكسيتيرا اكسيتيرا. كان واحد النظام. دوكو امتى كتشوف هذاك الحاجه فاش كتخرج منها وكتسولها كتطرح عليها تساؤل، تما كتبان لك لا جوستيس. لان حنا كاع كنتعماو واحد الوقيته بالثقافه اللي كبرنا فيها، كنكونوا فيها كاع اكثر بعض المرات فاناتيك، تنبداو نقولوا حنا هما الواعرين، وكنساو ان غير داك النقد الذاتي ديالنا. دوكو فاش خرجت من هذاك النظام بديت كنشوف هذيك الناس اللي كاينه فيه، كنشوف هذاك الحاجات اللي كاينين فيه، وهذاك لو سوجي هو اللي اختارني ماشي اللي اختاريته، لانني براسي كنلقى راسي كل نهار كنقول خاصني نقنع الناس باش نقول لهم انا مغربي. كنوقف في المطار كنوقف في الصف ديال المغاربه باسبور ماروكان، تيقول لي واحد من بعيد لا خاصك دوز لديك الجي، ولا تيقول لي واحد معايا في الصف لا خاصك دوز لديك الجي. فاش كنشد طاكسي في مراكش كيقول لي تبارك الله عليك تعلمتي العربيه. يعني جو نتروف توجور اون سيتوياسيون باش نقول له انا مغربي وعلاش. واو سي بور موا سي كيلكو شوز اللي هو ما كنفهموش. كاين واحد لا لوت. انا بالي فاش كنخدم يعني مثلا قدس الباحه هضرات قبيله، قدس هضرات على واحد البروجي في 2016 اللي خرجنا من بعد من واحد الكتاب سميناه مع عمر براده سميناه الافارقه، كانوا فيه دي كونتريبيوسيون ديال دي زونتروبولوج دي سينياس، هضرنا على البعد الافريقي ديالنا، خاصنا كومون اسومي لافريكانيتي ديالنا. وكان خدمت فيه على
لحد الان انا كنخدم مع دي زارتيزون باسكو كنامن بواحد القضيه انه داكشي اللي قراوني في لي بوزار واللي قراتني المدرسه الكولونياليه كان عمودي. كيهضروا لي على لوروب، ليستوار ديال لوروب، لو بلو بوتي، واحد الكونتينون صغير اللي تحكم في العالم وبدا تيعطيه ليستوار ديالو. وفي هذيك ليستوار دو لاغ ما عمرهم هضروا على البوبل ديالي وما عمرهم هضروا عليا. وكيفاش انا اليوم كفنان نجي نستمر في داك المسار ديال التاريخ الفن ديالهم؟ لا، ما بغيتش. انا غادي نمشي ابعد من هكاك. انا ماشي فنان، انا الفن خاصو يكون افقي مع الناس في بلادي. دوكو كان القرار ديالي كيفاش نلقى واحد ليستيتيك اخرى، كيفاش نلقى واحد النوع اخر من العمل، كيفاش نفهم لا سوسيتي ديالي، كيفاش نفهم ثقافتها، كيفاش نفهم القوه اللي تقدر تشكل افقيا، اللي تقدر تكون فكره سياسيه في حد ذاتها، اعاده غوديفينير لي نوسيون ديال كيفاش نقدروا نعيشوا كاملين اونصومبل. وهذه بالنسبه لي ان اليمون سونترال في الخدمه ديالي. تنخدم مع لي فورجون. علاش لي فورجون؟ لان كاع في لي فيلاج كلهم اللي كنشوفهم في المغرب اللي سميتو امزيل اللي هو الفورجون بالشلحه كيكونوا فامي نوار. كاع الا مشينا كنلقاو لي فورجون في المغرب كلهم دي فامي نوار. منين جات هذه الفكره؟ جات من الفكره ديال الكحل اللي هو قريب للنار، اللي لحد الان باقا وكتحول. صحاب الزريعه كلهم من طاطا. كاع الحاجه اللي هي النار مرتبطه بالجسد الاسود، اللي في نفس الوقت هذا الجسد اللي هو جسد غير نقي. ما نقيش. علاش؟ لان بغيت نشوف انا غير شي امام ديال جامع في المغرب كحل، من غير في شي فيلاج مثلا، من غير فيلاج كحل. بغيت نشوف شي امام كحل مثلا. هاد لو كور نوار اللي اليوم تنعتبروه ديما كيجمع ما بين البركه ويقدر يدير شي حوايج اللي هما لا اسلاميين، عنده علاقه مع العافيه، عنده علاقه مع شي حوايج اللي ما كنفهموهمش. في نفس الوقت هذا الجسد الاسود اللي هو فيه البركه كنقدروا نعطيو الداده نعطيوها ولدنا انها دوز له واحد الحاجه. كل هذه الحاجات انا كتهمني. فاش كنخدم مع الفخار، كنخدم مع الفخاره في تام كروت مثلا، كنخدم معاهم لانهم دي فامي نوار اللي ورثوا هذاك لا بوتري بعد العجد. ولا بروبليماتيك بالنسبه لي داك الماتير ديال لا بوتري كتريزومي ليا شحال لي بروبليماتيك اللي كاينين في هذيك الجهه، على امتلاك الاراضي يعني التربه، على امتلاك الماء فاش كتخلط، فاش كتصايب العجينه، على لي ستيريوتيب ديال الخدمه، على لو كور نوار كيفاش مشيوف عند المغاربه. جو بيرتورب كاع هاد لي زيليمون وج لي مي بيان سور في لارك اللي كندير. ماشي كنغوت، لا، انا خاصني غير نشد بنادم، ما نكونش غير في ليستيتيك وما نرضي حتى شي واحد. ما بغيت نرضي حتى شي واحد، وما بغيتش ندير شي حاجه تكون غير زوينه اللي غنعلقوها. لا، خاصني انا في لار ديالي الا ما كانش واحد لو بريتكست باش نناقشوا الحياه، الا ما كانش واحد لو بريتكست باش نطرحوا اسئله علينا، انا بالنسبه لي ماشي فن. ولكن كاين واحد جوستومون هاد القضيه هذه ما تقدر تكون الا كان واحد العمل ديال اون انتيليكتواليزاسيون كما كنقولوا ديال لو سوجي. سيتادير ما يمكنش انك تبقى او نيفو. انا بالنسبه لي القدس بسيطه بزاف. كاع كنتولدوا في الدنيا كنطرحوا اسئله. الدري صغير اليوم تيطرح لك اسئله على الوجود، على الله، على كل شيء. النهار فاش كنحطوه في المدرسه كنقولوا سد فمك خاصك تجاوب. وهنا كيوقع المشكل. هنا كنكونوا عرضه للكونديسيونمون، لا ريبرودكسيون سوسيال. وهنا ليدوكاسيون إلي با انوسونت. كيوليو كنختاروا دي بروفيل، نعيش هكذا، نكون مهندس، نكون بيلوت، اكسيتيرا. ولكن واش ديك الحياه حنايا كنجاوبوا لريوسنا؟ ما كنجاوبوش لريوسنا. انا بالنسبه لي فلاغ هو داك لو مومون فاش كتهرس داك الشيء كامل وكتاخذ داك البوفوار، كتبدا عاوتاني كتكري الاسئله، كتدفع وكتسول. انا بالنسبه لي هذاك هو لاغ. سيتادير ان اغ اللي كي سو ليميت افير بو، انا بالنسبه لي لا. انا نجي لك الفنون التشكيليه. الوالد ديالك الله يرحمه قدس هو الفنان التشكيلي الوحيد اللي كان تعرض للمساءلات السياسيه في واحد الوقت، لانه كان كيكتب، لانه كان كيفكر في الوقت اللي كان الفن التشكيلي كله مشى في واحد الشكل ديال التجريد، واحد الشكل مفرغ من قضايا اجتماعيه، قضايا سياسيه، قضايا موضوعيه.
فهمتي اش بغيت Justement. نقول في الوقيته اللي كانوا مثلا الناس الغيوان تشدوا في الوقيته اللي كانوا كتاب تشدوا في الوقيته اللي كان الفنان هو ذاك الجسر اللي كان ولكن كيشرب وكيحول وكيعطي. ولكن السي مبارك عندي واحد التدخل رابيد بارابور هاد لا كيسيون اللي دويتي فيها دابا انت. انا جو بونس كو كاين واحد المشكل كبير باسكو جو جينيراليز با مي كنقول الراي ديالي كوم vu que عشت 30 عام في المغرب دونك جو بونس كو عندي اون بيتيت فيزيون. عندنا كلنا اون بيتيت فيزيون. انا دابا ما بقيتش في المغرب، دابا في كندا متبع المغرب من نشوف تي في جاي لهم حتى هما. اي جو بونس هاد لا فيزيون زوينه اللي كتهضر عليها فريمون زوينه بزاف، مي ملي كتجي كدير لها الاسقاط ديالها في المغرب وفي الواقع اللي كنعيشوا فيه elle devient vraiment مسكينه كترقاق وكتصغار كتفرتت ليميت. علاش؟ لان لا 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 on va dire la constitution ديال الشعب et la on va parler d'art, donc je vais parler de politique culturelle. Les politiques culturelles n'aident pas هاد لي جون هاد لي سيتويان اللي عايشين معاهم وعايشين معانا وعايشين اونتر نو بعضياتنا انهم يوصلوا لهاد لا فيزيون ديالك. باسكو هادشي باغ اكزومبل انا كنعطي دي كور دو تياتر في دي زيكول دو ميسيون كنشوف مثلا لو بروفيل ديال الدراري الصغار كيفاش كيتطور، كيفاش التنشئه ديال الدراري الصغار وكيفاش كيفاش كيكبروا. اي شي ديزولي الدراري الصغار من صغرهم تيديهم لدي موزي، تيسافروا بهم على برا، تيديهم يشوفوا دي بييس دو تياتر، تيعيطوا تيديهم لدي رونكونطري دي بانتر. كتقدر من الصغر تربي داك الولد على هاد لا فيزيون، على هاد لا ريميز اون كيسيون، على لا كونتيستاسيون ايتترا ايتترا. الا انا صحابي كنلعب بييس دو تياتر عيط ليه وعطيه انفيتاسيون وبالدارجه وما تيجيش، عطيه زعما مكبر به وغادي يجي يشوفني انا داز صحابي وما كيجيوش. فهمتي جون سي دي شينون اللي ليي. جو بونس كو سي ان سيركل اللي فيه بزاف دي شينون. الا حيدتي ان شينون سا دوفيان تري كومبليكي من بعد ان ان اوتر شينون يغاترابي لوتر. فهمتي سي بو سكو تو دي مي في لا رياليتي باش نوصلوا هاد لي سيتويان واللي عندنا الشعب اللي عنده هاد يوصلوا واحد الذروه في التفكير وفي تولي عنده اون اكسبانسيون انتيليكتويل لانه يقدر يبدا حتى هو يفكر وي سي بو مي كيجيب الله بعيد. اي سي نوتر ترافاي جو بونس سي نوتر ترافاي ماشي بعيد. انا كنقري فنون تشكيليه مثلا، كنقري كتجيني عيب انا نوريه دي زارتيست ما عرفتش انجليزي ولا شي حاجه، ولكن كنطلق من الحاجه اللي عنده، كنطلق من الثقافه ديالو. كان بالنسبه ليه يعرف هو هي ثقافته يعتز بها. انا بالنسبه لي باش غادي يشري زربيه تركيه ويعتبرها حاجه اللي هي جو سي با ويدينيغري. انا بالنسبه لك واحد الحاجه كاين واحد الدور اللي ما كيعجبنيش في الخدمه ديالي. واحد كنسمعوك مزيان باردون كنسمعوك بالك الدور. كتسمعني دابا؟ كتسمعوني شويه؟ وي دابا مليون. وي كنسمعوك. قلت لك انا نبدا لك بالدور اللي ما كيعجبنيش. شنو هو الدور اللي ما كيعجبنيش؟ نهار فاش كنكون في فيرنيساج، في اكسبوزيسيون، في ميزي، في غاليري، كنعرف اللغه اخرى فهمتيني. هذاك لو مومون اللي كنكون بحال لو كولابو اون فيت، يعني كنكون ديتاشي جوستومون، كندخل هذاك لا سفير ان تي بو دو لوميير. لو مومون اللي كيعجبني بزاف هو فاش كنهز بالي سي كنداك كنتلاح في واحد الفيلاج، كنطيح في واحد الفيلاج، كنخدم مع ناس، كنولي جالس مع داك البوتي وكنهضر معاه وكنحاول نشرح ليه داك الشيء اللي كندير وكنهضر معاه وكنحاول نقلب انا براسي. عندي دي فرستراسيون علاش ما كنهضرش على داك الشيء اللي كندير باللغه اللي كريات ليماجينير ديالي بالشلحه اللي هي باش رضعت. علاش ما كنقدرش نهضر بها؟ وانا بالنسبه لي هذا دور مهم جدا بالنسبه لنا كفنان. اليوم انا نتمنى نسمع هادوك كاع لي مورسو ديال الموسيقى ديال ديزيدروس اللي تعتبرهم خاسرين ولا اللي تعتبرهم ما مزيانينش ويتارشفوا ويبقاو.
انا بالنسبه لي نوع من الكتابه اخرى Bien اللي هي sûr, مهمه، bien sûr. اكثر مهمه. هنا غنجي لك لواحد المساله زوينه. شنو هي بالنسبه لي؟ حنا في المغرب دابا لحد الان مازال ما كتبناش على ريوسنا. حنا باقيين السوجي ديال لونثروبولوجي باقي كيجيو الامريكان والغرب كيتيديو فينا، وهذا انا بالنسبه لي مشكل. علاش؟ لان الارشيف ديالنا بالقوه ديالها بالصوره ديالها باقا كولونياليه، باقا في الغرب. حنا انا ما كنقولكش نهرسوا هذيك، كنقول لك غير نحاولوا نكتبوا حنا كل واحد بالطرق ديالو وكل واحد بالشكل ديالو يقدر يدير، وبديك لاكيوميلاسيون كنقدروا نكريو غير واحد الاسباس بيناتهم اللي هو فيه لا تيز لونتيتيز اللي نقدروا نسيتيو فيه، نفكروا فيه شكون حنا، واش اللي كنديروا. واش انا اليوم نقدر نقول انا فنان تشكيلي مغربي الا ما كنت كنعرف البلاد ديالي كلها جغرافيا وتاريخيا؟ واش انا اليوم غادي نطيح في لا سامبليسيتي لا فاسيليتي باش انني نجلس في واحد لو كادر فهمتي ديال لو ريزو دي انستيتيو فرونسي ولا سميتو ونقول راه صافي عندي كونساكراسيون؟ انا بالنسبه لي لا. انا بالنسبه لي بحال الديمقراطيه لا في المغرب، كل صباح كندافع على حقي في النوبه ديالي عند مول الخبز، كل نهار كندافع على حقي فاش كنشد الطاكسي، كل نهار كندافع على حقي. ما كاينش لا بالنسبه لي ماشي اناكي، ولكن سي اون كيت بيربيتويل. Ouais, ouais, je suis d'accord avec toi. الوغ ديزي، هاد القضيه ديال تكلمتي على الفنان ما يمكنليش يعطي حلول، سيتاغ اي با لا ماشي خدمته هادي يعطي حلول، ولكن سي با بيتيتر ماشي هذا هو بيتيتر لو رول ديال لارتيست. القضيه ديال لاسبي ديال ليدوكاسيون ديال المجتمع وديال لي سيتويان. انت بالنسبه لك انت tu es un rappeur في la musique ديالك tu as des revendications etc. حيت le rap il est revendicatif. انت بالنسبه لك هاد القضيه ديال لو راسيزم واش حنايا اوني au début ديال la revendication ديال القضيه ديال la lutte contre le racisme ولا مازال حنايا on a encore beaucoup de travail à faire ولا حنا غاديين في واحد لو شومان غير بشويه دقه؟ لا انا كما قلت لك قبل حنا مازال باقيين واحلين في تشخيص المشكل. بعدا هو الاول. حنا راه المغاربه في العقل الباطني والعقل الجمعي ديالنا كمغاربه حنا ما تنعترفوش بالعنصريه، تنعتبروها ما كايناش. انا قلت لك غتمشي عند اي واحد في الزنقه بشكل عشوائي وغتسولو جوج ثلاثه الاسئله، هو عند بالو راه ماشي راسيست، هو غادي يقول لك لا ما كاينش راسيزم في المغرب. فهمتيني؟ دونك حنا باقي عندنا المشكل ما حاطينوش قدامنا باش نلقاو ليه الحل. دونك ما نقدروش نهضروا على حلول وحنا باقيين ما معترفينش ان كاين مشكل. وهذا تنظن انه جزء من بزاف ديال المشاكل الاخرى اللي تنعانيو منها حنايا كثقافه شعبيه في المغرب، ان ما عندناش قابليه لتقبل الاختلاف. بعدا هو الاول، وهذا يقدر جاي من بزاف الاسباب اللي انا بالنسبه لي انا تنهضر على التجربه ديالي الخاصه. انا شخصيا كبرت في عائله، زعما عائله كعامه الشعب، زعما ما حتى شي حاجه ما سبيسيال، وسط من حومه شعبيه بالمدن در السلطان في كازا. دونك كاع داكشي اللي كيجي معاه 25 عام وانا في البلاد عاد باش خرجت على برا. نقدر نقول لك ان اليوم 5 سنين مورا ما خرجت على برا بزاف ديال المفاهيم اللي وردتهم من العائله، من المحيط، من الدرب، من المدينه، من المدرسه، بوحدي انا من تلقاء نفسي بديت كنبدلهم. لان فاش تجي هنايا تتلقى مع ناس اخرين، تبدا تسمع افكار اخرى، دونك تولي اكسبوزي على راي مغاير. هذاك الراي المغاير تخليك شويه تزعزع هذاك الشيء اللي كتعتبره انت يقدر كاع يكون فهمتيني عقيده ديالك انت. مثلا تكبر وانت كتامن بواحد الحاجه، ولكن فاش تبدا تسمع اراء اخرين على الاقل تبدا تطرح اسئله في دماغك. هذا هو اللي ما متاحش لينا في المغرب، لان عندنا الاغلبيه الساحقه ديال الناس راه تيكبر في دربهم، تيتزاد في دربهم، تيكبر في دربهم وتيموت في دربهم، ولا تحول يقدر كيتحول شي جوج سمقات تيتزوج وتيسكن تما حياته كامله، ولادو حتى هما نفس السيناريو، ولادو وهذا الشيء اجيال وراء اجيال كيتعاقب. دونك ما تقدرش تجي كما قال معدي قبيله هذيك لاشين كامله تجي انت تحيد حاجه واحده الراسيزم اجي نحلوا المشكل من راه كلشي غادي يتخربق. راه واحد الماتريكس كبير اللي ما تقدرش تحلو
الى حليتي شي مشكل واحد. فهمتي اش بغيت نقول لك؟ دونك ديجا تقبل ان حنا في هذا العالم راه ما كاينينش غير بوحدنا، ان حنا في هذا العالم راه ماشي حنا هما الواعرين، راه ماشي حنا اسمى من وهادشي تنهضر غير ما بيناتنا. كازاوا احسن من طنجة، وجوده احسن من براكنا، وفاس احسن من كانسا. خصنا بعدا نتعلموا كيفاش نتعايشوا مع بعضياتنا. وكنظن كما قلت لك انا بالنسبه لي شخصيا تنظن ان المشكل الكبير هو، ولا واحد من المشاكل الكبيره هو الحريه في التنقل. لانك فاش تسافر وتتلاقى مع ناس ويولي عندك احتكاك ديال الناس. نعطيك مثال صغير. حنا دابا مثلا اليهود اللي حتى هما دخلناهم في النقاش، لان بنادم باقي لحد الساعه يقول لك وسيله اليهودي، بنادم تيعايرك بكونك انك يهودي. يقدر تطيح في واحد الموقف، ولا يقدر في الخدمه ديالك مثلا شي كوليك ديالك يكون يهودي ولا شي حاجه، تقدر تتعاشر معاه وتلقى انه انسان بخير عادي، زعما انسان. فهمتيني؟ بغض النظر على شكون هو، تقدر تتعاشر معاه مزيان. اش وليت تقول؟ واخا يهودي بخير، صوت مزيان، فهمتيني؟ صوت في شكل عشيري مزيان واخا يهودي. دونك هنا ديجا انديفيدويالمون تولي الفكره بحال تتزعزع لك في دماغك. واخا راه هذيك الصوره النمطيه اللي كانت عندك على واحد القوم، بغض النظر على شنو داكشي اللي تيامنوا به ولا شنو تيدافعوا عليه، حنا هنايا في الكره الارضيه عايشين باش نتعايشوا مع بعضياتنا. داكشي اللي بنادم بينه وبين الله، ولا السياسه ولا التخربيق، اتفق معاه ما اتفقش معاه ماشي سوقك. ولكن حنايا كالتعامل ديال التعامل الافقي كما قال مبارك ما بينك انت واللي حداك، داكشي ما خصو يحكم عليه حتى شي حاجه، لا اللون ديال البشره، لا اصل، لا عرق، لا دين، لا حتى شي حاجه. هذه واحد الحاجه اللي خاصها خدمه بزاف باش تعمم. وما كنهضرش غير على المغرب، كنهضر على الشعب العربي كامل، لان العقل الجمعي العربي تربى على واحد المسائل، واحد المفاهيم متراكمه اللي جات من شحال هذه. ميم الكيسيون ديال الدين، وسمح لي طولت عليكم، ميم الكيسيون ديال الدين اللي نورمالمون الاسلام جا باش ينهي العبوديه. الى قريتي التاريخ الاسلامي غتلقى ان العبوديه عمرها ما سالات. انا باقي لحد الساعه كاين العبوديه باسم الدين. ان مثلا غنعطي واحد القصه صغيره يلاه قريتها وخلال شي سيمانه دابا، ان من قبل السلاطين ديال المغرب العبوديه عندهم، ان العبيد اللي كانوا تيخدموا عندهم مثلا في البلاط وداك الشيء كامل كانوا ديما تيكونوا من غير المسلمين، لان واخا الاسلام حرم العبوديه ما غاستعملوش المسلمين. هذا هو الحل اللي كان. دونك كانوا ديما تيجيبوا الافارقه من جنوب الصحراء. حتى القرن 17 ما عقلتش على السميه ديال السلطان اللي كان ديك الساعه. مولاي اسماعيل هو اول واحد استعبد المسلمين، بدا كيجيب الانوار المسلمين وكيستعبدهم حتى ولات عاديه. وهذا الشيء باقي جاري به العمل حتى لدابا. دونك هذا الشيء واحد الحوايج اللي متراكمه تاريخيا، ما نقدروش حنا نبدلوها ان ديبا، ولكن هذا الديبا راه كيبروفوكي حوايج اخرين وكيبروفوكي حوايج اخرين. الناس اللي يقدروا يسمعوا ويديو الحاجه بلاصه اخرى. ولكن هذيك القضيه اللي قلتي ديزيدروس على غير المسلمين كانت مع مولاي اسماعيل، والمفارقه ان مولاي اسماعيل كان كحل مثلا. وهذه اشكاليه مثلا في التاريخ المغربي، مثلا ما تنهضروش مثلا على يوسف بن تاشفين ككحل. شحال من حاجات كان عندنا واحد الهوس ديال التبييض. عرفتي انا بالنسبه لي بحال كنأكدوا ديك الفكره الكولونياليه اللي هي ديال شمال افريقيا كجزيره فوق واحد القاره اللي هي كبيره، اللي الصحراء اللي كانت واحد الوقيته واحد الممر، واحد البلاصه كيدوز ولات حدود اللي تقريبا باللون اون كيلكو سورت. وخاص هاد الجنوب، هاد الجنوب البحر الابيض المتوسط يبقى ابيض، باش كيبقى ديما تيحافظ على ديك الصوره ديال اليونان البيضاء. باسكو اليونانيين الاغريق هما اللي كرياو هذيك لاغاس مثلا في الاول، لاغاس وكرياو ديك لاغاس سوبيريور على الكاليتي ديالها، لو فيزاج اكسيتيرا avant que ça soit repris مع كلوبير و avant que ça soit repris في l'Occident plus tard. كاينه هذه الاشكاليه. وكاينه مثلا بحال دابا مثلا بالنسبه لي فكرتيني في عبيد البخارى ولا البخاري مثلا. علاش عبيد البخاري؟ باسكو كانوا كيتعتبروا انهم ماشي عندهم الحق يحلفوا على القران، يعني داروا لو سيرمون ديالهم على صحيح البخاري.
وكاين بزاف د الحاجات اللي كنفيكولوهم في الحياه اليوميه ديالنا لحد الان اللي فيهم واحد لا كونوتاسيون تري راسيست، واللي خاصنا بالنسبه ليا هو واحد الخدمه اللي بعض المرات غتقول علاش غادي نديرها، ولا غتقول ما عمرها ما تحيد ما والو، ما عمرها ما غاديش نقدروا نقدوها. ولكن انا بالنسبه لي كاين واحد الكوتي فريمون امبيراتيف اللي خاصنا نهضروا عليها اون دور دو كونتكست انترناسيونال. كيف ما قلتي قبيله ديزي على امريكان مثلا. بالنسبه لي فاش كنت صغير فين كنت كنشوف راسي، كنت كنشوف راسي في غاسين، واحد المسلسل امريكي كيهضر على العبوديه. كنت كنشوف راسي في لي بيرسوناج امريكان باسكو كاع لا كولتور امريكان اللي كانت كتصدر هي واحد لا كولتور افرو امريكان، وكنت كتعجبني ديك لا تروازيام ايدونتيتي افرو امريكان. من بعد وليت كنفكر فيها اللي هي بالنسبه لي ولات صعيبه شويه، لان اليوم ما كنقدروش نقول دونالد ترامب لان اصله ايرلندي، ما كنقولش امريكي ايرلندي، تنقول امريكي افريقي. ديما كنرجعوا لواحد الكونتينو، وهو بالنسبه لنا اللي كياليمونتي ديك الحاجه سكيزوفرينيك اللي عندنا في البلاد. كنشوف واحد بحال تنقول له هذا افريقي وكنسى راسي. وكيف ما مثلا تيوقع ليا ديما تيقول لك منين جيتي، تقول له مغربي تيقول لك منين كان اصلك. ولكن انا باش نبيرتوربي هذيك لا رياليتي، ماشي لا رياليتي، باش نبيرتوربي هذيك النظره تنقول انا هنا وانا من هنا وجدودي من هنا. انا اللي خاصني نعاود نقلب السؤال ونسولك انت منين. فوالا هذا هو المساله اللي قلت لك عليها قبيله ديال مو سي با عندي واحد الفيزيون اخرى، ما زعما بغض النظر على شنو عاشوا هاد لي بوبل هادو، شنو زعما لي سوفرونس لي اوندورا وهاد المشاكل هادو اللي عاشوهم قبل. ما عرفتش واش نقدروا هادي سي بروبليماتيك اخرى، واش نقدروا نديسكولباو من داك لو باسي ونعيشوا ان بريزون. يا دي جون كي سون ان بو ليي على داك لو باسي، مو ان توكا با موا. Mais je me dis, moi, d'abord, on a besoin de cette. On a besoin, il y a toujours un truc avec l'autre, tu vois. Où là, on peut gagner en sérénité, on peut se mettre la main dans la main et avancer dans ce monde et créer ensemble, avec nos différences et avec tout ce qui nous lie pas, même, et on peut vraiment vivre le monde. Moi, c'est ça. La vision idyllique à laquelle j'appartiens, à laquelle je crois. Mais après, c'est ça, parce que زعما كانوا بزاف ديال لي غير قبل، وكاينين بزاف ديال اسكو هذا لو سيكل هذا اللي عايش لو سيكل ديرنيير، راك شتي لي غافاج اللي وقعوا اونتر لي نوار اي لي بلون. زعما راه كتولي حرب كاريمون اللي مشاو الناس كثار ماتوا ولاو دي زاكت دو فيولونس، باسكو ما حطيناش لي السلاح ا مومون دوني، ما حطيناش، ما اعترفناش كما قلتوا قبيله، ما عقلتش شكون اللي هضر عليها. مي il faut reconnaître tout ça, il faut reconnaître l'histoire, il faut s'excuser auprès de ces gens-là, mais se dire que voilà, كانوا ناس اخرين. انا سي با ما غير باغ اكزومبل هذيك لا غير اللي كانت شحال هذه، بوركوا جو في ابارتونير ا سيت غير. انا ما غير اللي با ما غير ما ميسيون اليوم هي داك الشيء اللي كنعيشوا دابا ديال 30 عام اللي تولدت فيها واللي لو فيتور اللي باقي غنعيش، tu vois. دونك جي با انفي دو انهم يلاصقوني مع شي حوايج اللي انا ما كنتش مسؤول عليهم. Si tant est que je suis blanc, زعما تخيلوا كاع انا جو سوي ان بلون اي تو. الوغ كو سي الا كنت هاز ان بوتونسيال بوزيتيف وباغي نزيد لقدام، سي توب. زعما ما عرفتش كومون ريزومي رابيدمون، زعما شنو هو لو مويان اللي نقدروا نلقاو باش نليميتيو المشاكل ونليميتيو لي كونتروفيرس ونلقاو ان اوتر مويان باش نفوزيونيو ونزيدوا لقدام. موا سي ان بو سا، tu vois. Oui, souligner le problème, dire ce qui ne va pas, et puis aussi trouver une solution, les faire à la réconciliation, les faire à l'amour, les faire le vivre ensemble, ou les faire. C'est merdique le truc là, صاحبي. باقين des gens qui considéraient ou d'une autre couleur de la façon. C'est limite, j'ai envie de gerber, des trucs comme ça, vraiment. وصلنا le temps هذا.
وهنا مهدي هنا نقدروا حنايا اليوم تنهضروا غير على هذه الظاهره وسط المغرب ما بين المغاربه، راه ما تنهضروش على ما بين المغاربه ولا سويسريا، حنا تنهضروا على مغربي كما قال مبارك، مغربي اللي تا بحالك تزاد معاك وفهمتي بحالو بحالك، يقدر هو مدوز عليك في الدرب كثر من انت، فهمتي. وي مي كنشاركك هذا السؤال، لان المشكل اللي كيبان لي كاين في المغرب هو ان ماشي بحال الدول الاخرى مثلا فرنسا ولا امريكا اللي كما قلت هي السامبول ديال الراسيزم في العالم. كان عندهم واحد الراسيزم سيستماتيك، ان الدوله تمارس عنصريه، فهمتيني. مثلا في الخدامي، مثلا في وي غادي تقول لي في المغرب حتى هو كاين داكشي، مثلا في الميديا، في التلفازه، في شحال من حاجه كما قال مبارك ما كاينش ايمان بحال، ولكن حنا داكشي ماشي اوفيسيال. الدوله ما عمرها ما كانت عنصريه فهمتيني. الا مشيتي للخدمه المهم تيبقى داكشي كولتورال، فهمتيني. لان الا كان داكشي زعما امبوزي من الدوله، هنا تقدر تسنى ولا تقدر تطالب الدوله انها دير كاريمون دي لوا من الاخر قانون انهم مثلا كما كاين مثلا في بلدان اخرى. مثلا مشيتي للانجليز كتلقى مثلا دي زونيفرسيتي تيقول لك ان كل عام خص مثلا 30% ديال الناس اللي تيخدموهم خصهم يكونوا دي زافريكان ولا مثلا يكونوا دي نوار، مثلا بحال هاد الحوايج. ما تقدرش دير هادشي في المغرب، سي سا المشكله ديزيرا خاصها توخصها عليها. ولكن علاش غنرجعوا لنفس النقطه اللي قلت لك قبيله، ديال ان بغى يقول لك واش حنا بعدا عندنا شي راسيزم باش نديروا هذا الشيء. ما تيبانش ليه الراسيزم من الاول. هذا هو المشكل خصنا نخدموا عليه، ان خصك تبين لبنادم راه هذا الشيء اللي تدير. راه لو فات ان العيالات فاش يمشيو للعرس تيبقاو يديروا في الماسكارا حتى كيوليو بادين، راه ما عندها حتى شي، ما عندها حتى شي معنى، فهمتيني. علاش باش تولي بيضاء، باش تولي بزاف ديال الممارسات اللي كبرنا تنشوفوهم انهم صريح. وي دونك خاصنا نعترفوا بلو راسيزم كاين باش نقدروا نزيدوا لقدام بور افونسي. بيان سور ça c'est sûr, mais que ce soit مع entre les Marocains ولا les gens les subsahariens اللي كثار تبارك الله كاينين في البلاد، اي حتى هما عندهم واحد لو تريتمون الله يحسن عوانهم فريمون. عرفتي علاش مثلا لي سوبساهاريان وي علاش لي سوبساهاريان؟ باسكو لي سوبساهاريان اليوم هي تيجيو تفكرونا بلا جيوغرافي، تيفكرونا بالحق بنادم، تيفكرونا بان حتى حنا جدودنا مهاجروا واليوم كيبيرتوربيونا. علاش كيبيرتوربيونا؟ كيبيرتوربيو واحد لوردر اللي بالنسبه لنا حنا بنيناه ومتعايشين معاه اونتر غيمي. سيتادير لو سوبساهاريان اليوم اللي كيخلع المغاربه اللي كيخلعنا هو هذا لو سوبساهاريان كيجيب واحد لا شارج اخرى ريليجيوز ايديولوجيك ديفيرونت اللي مازال ما تحكمناش فيها، كيجيب واحد لو كور واحد لاتيتود واحد لا في في ليسباس بوبليك اللي مازال حنا ماشي ديالها. وداكشي علاش كيكون واحد العنف قوي. بالنسبه لان احنا مثلا لو كور نوار مغربي قديناه درناه عارفينه، فهمتي، تاسيميلات قعد، فهمتيني، ولا سيلونسيو اون كيلكو سورت. ولا بحال عادي، بحال ولا كي اليمونتي ديك لا سكيزوفريني اللي هضرت عليها قبيله ديال المغربي اللي تقدر تصادف. انا واحد النهار كنسمع واحد كيقول لهم كنحمل جوج الحوايج، العنصريه وعوزه. Allez, va comprendre la logique derrière. Tu vois, je vais me dire, je ne peux pas te dire. Ça, c'est une blague magnifique, tu vois. Ça, c'est un truc. Ça fait avancer les choses. واللي كيخليك انت ما كتفهمش، اولا مثلا تيجي شي واحد، انا سمعت طايف بليزيور فوا كون جو بارل دو شوز كوم سا، تيجي تيقول لا صاحبي عرفتي شنو كانوا عندنا جيراننا كحل وداكشي كنا مهليين فيهم ديما كنشريو لهم اللباس ونعطيو الماكله هكذا، راه في دو مال. Bien sûr. انا بالنسبه لي سي لا بريز اون كيسيون. يعني حنا الا ما لقيناش لو لونغاج ديالنا، الا ما لقيناش لاتيتود ديالنا، ما عمرنا اون فا افونسي. وبالنسبه لي اون ناسيون افونس بلي فالور اللي كتحطهم فاش كيكون ليتر هومان هو لو سونتر دو بروجي دو سوسيتي سي لون اكزيست ان بروجي دو سوسيتي. aujourd'hui ليغيتاج اللي بغيت نخلي لولادي ولادي هو جوست انا نقول حاولت ندير واحد الحاجه. بيان سور ما عمرنا غنوصل لو بو ديال البروسيس، مي ما خاصنيش ندوز سون فير ان تيموانياج على ليبوك ديالي.
داك l'histoire اللي قلتي لي قبيله je dois fighter مع ديك l'histoire parce que ديك l'histoire راه il régit en quelque sorte mon attitude اليوم il régit ma vision de demain il retarde des choses à la limite j'ai même pas besoin de cette histoire. Quand j'étais واحد المره في les États-Unis en fait la première remarque اللي جاتني زوينه تنقول واو parce que c'est génial كتعيش ما تتكونش عندك l'histoire تتكون فرد اللي تيكري l'histoire في لو مومون ما كتدافعش على كريت ولا شنو وهاد المخازن ما كتدافع على والو كتكري واحد l'histoire. حنا مالوغوزمون سو retrouve في واحد لو كونتكست اللي غير كتحفر شويه برجليك بيديك كتلقى واحد الحاجه كاين ولكن ديك الحاجات ما حسنا فيهم ما سولناهم ما والو بالعكس ولينا باب بغاوات كنعاودوا داك الشيء وكنطبلوا به وكنتعماو باش نوصل ديك القضيه اللي قلتي قبيله ديال اللي قال ديزي ديال انه مثلا ماشي بحال انستيتيوشنال بحال فرنسا ولا بحال الانجليز ما عندي ما ندير بفرنسا بالانجليز ما خصنيش حتى نقارن. اليوم الا كنت كنامن بواحد الحاجه سميتها المغرب خاصني نخدم حاجتي في المغرب. لا مي البنش مارك سي بيان اوسي امبارك انا هذيك الحاجه ديال جورج فلويد عرفتي شنو هي ديك الحاجه بالنسبه لي ديال جورج فلويد هو لو مومون اللي كلنا شفنا لي ليبرتي ديالنا تقاسوا du coup I can't breathe راه حتى حنا on était I can't breathe c'est pour ça qu'il y avait une résonance. انا بالنسبه لي les choses doivent se régler ici même et maintenant كاينه بالنسبه لي واحد la grande urgence بيان سور. وكاينه حتى واحد الحاجه اخرى غابيدمون عرفتي سي فو هاد لو موند كيفاش مكونستيتيوي وحق الله مي كتبقى تفكر دي فوا كتخلع وكتقول واو سي ابسورد. كاينه بحال اون كاسكاد بحال حنا مخلوقين سكي باغي سي سولون ما بتيت فيزيون كو خاص شي يعفط على شي سي اون كاسكاد دو tu vois ratatinage on va dire. المغاربه العرب مثلا يسون écrasés بارابور للغرب. ملي كتمشي انت مغربي لفرنسا تتحس بان داك واحد لو بوا كنحس انا بقلبي مقبوط عليا ملي كنمشي باغ اكزومبل فرنسا كنحس بان ريغار دينيغرون كنحس براسي عربي كيرجعوني اون غابيتي اللي فيا اللي خايبه اللي خايبه اللي تري زوينه دو مون بوين دو فيو مي او بحال مليينها لدي شوز خايبين اي كيدوز داك الشيء في الفلتر ديال الريغار. حنا مالوغوزمون اوسي في المغرب مثلا الا بغينا نتبعوا هاد لا سويت لوجيك دو كونسيكونس فهاد لا كاسكاد حتى حنا كنتريطيو هادوك لي سوبساريان دو لا ميم فاسون اي هادوك لي سوبساريان جو سي با كي لي زينويت بوتيتر جو سي كوا مي ان توكا. حاجه اخرى اللي قال ديزي واللي متفق معاه عليها من دوك قبيله على الاوروب. انا باغ اكزومبل دابا في كندا لا فيريتي لا لوا كتحس بها تري تري بريزونت اي سي طون الي ما كايناش لا ديسكريميناسيون واخا يكون هذاك القرض باغي يديسكريمينيك سوا ديزون ما يقدرش tu vois il me traite en tant que citoyen canadien ما عندوش الحق يقدر ما يقدرش يدير معايا شي حاجه في لي سيرفيس اي لا سي تري امبورطون. ما دويناش على هاد لا كيسيون قبيله اللي دوينا غير على لي انديفيدو اونتر سي اون اوت بير دو مانش ملي كيولي هذاك السيد اللي جاي من عنده ان تام بلو بازاني انه كيمشي يكونفرونت لي انستيتيوشن ملي كيمشي للجماعه ملي كيمشي يقلب على اوراق عرفتي شفت دي تريتمون سي الوسينون ملي كيمشي للتريبونال ملي كيمشي عند البوليس ملي كيمشي عند الطبيب ملي كيمشي للسبيطار سي فو. اي لا هنا كتحس براسك هنا فين كيبان لك هاد المساله كاين لو ريغار بورتي من دو سيتويان اللي عايشين معاك ديال الناس اللي ماشي بحالك وكاين اوسي لو ريغار ديال لي انستيتيوشن اللي الناس اللي خدامين في لي انستيتيوشن باسكو اوتوماتيكمون ils sont dotés d'un pouvoir عندهم عليك ان بوفوار فهمتي. اي لا يقدر يتريتيك مال باسكو تو زعما عندك حاجتك به. اي لا هنا مثلا كتلقى بان لا لوا معاك عرفتي. هاد لا كيسيون ديال لو ريغار اللي تري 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 امبورطونت باسكو اون انكور وحنا واحد لو بوبل كي ريغاردي ولكن مازال ما كتبناش لو ريغار ديالنا اون نا با انكور انفويي لو ريغار ديالنا. فكرتيني في البروميير فواياج ديالي مشيت للسنغال كنقول للناس غنمشي للسنغال تيقول لي اش غدير في السنغال باسكو نورمالمون لوجيكمون ان ماروكان غيسافر برا البلاد خاصو يمشي لوروب وخاصو يمشي لفرنسا ولكن انا جيت سوبر كونطون باسكو حسيت بواحد الاحساس اللي ما عمري ما حسيت به في حياتي. شنو هو؟ انني جابارتوني لا ماس j'ai fondu, j'étais invisible. Allah بحالك في الكونغو. Cette question du regard, pour revenir là, la question du regard, elle est très très importante.
Ouais. Ouais. Parce que تحس براسك tu appartiens. C'était la première fois dans ma vie où j'appartenais à la masse. Ouais. ولكن فاش كتهضر مثلا مع لو سينيغالي كتقول له مغربي لا دو مال à croire que tu es مغربي. Que je parle de moi. Ouais, de toi. وتيقول لك المغاربه والعرب تيسميو باقي لحد الان نار. هنا غنرجع لا كيسيون ديال لو لونغاج ولا لونغ وليستوار ولا ليستوار. علاش كيسميوهم نار؟ باسكو حنا المغاربه كانوا كيمشيو كيحرقوا لي فيلاج بور كابتوري دي سينيغالي بور لي اسكلافاجي باش كيوليو دي اسكلاف. يعني باقا داك ليدي كاينه في اللغه في الفكر. هنا فاش كنهضر لك نرجع لك ديك الفكره ديال التاريخ الى سي لو بيرتورب با كنهضر لك على اللغه الا ما نقيناهاش وحسناها وهضرنا فيها. لان حنا في المغرب واحد البلاد اللي زوينه بحال واحد الزواقه د الزليب فيها الالوان مختلفين شكال مختلفين زوينين حتى الابيض الفراغ اللي هو فيد كيولي فورم وكلشي مجموع هكذا. ولكن بالنسبه لي خاص داكشي واحد النهار نخربقوه كامل باش تهرسو تخلط هذاك الشيء. سي لا اون فا ابريسيي بلوس. Ouais, je suis d'accord. Donc, المساله ديال التاريخ justement هاد القضيه ديال reconstruire ان نعاودوا نشوفوا ليستوار ديالنا وباش ما نبقاوش عندنا هذوك لو روغار كي فو كي نعاودوا اون فا نيتوايي اون فا دير نقيو هادشي كله. بون لو ديبا ديالنا il touche à sa fin. دونك كنشكركم بغا يقول شي حاجه. يمكن تزيد شي حاجه شي تدخل. غير كنت غادي نزيد غير تعليق صغير على داك الشيء اللي قالوا مهدي ومبارك بجوج على التاريخ، لان انا كنظن ان التاريخ مهم. وغير داك ليكزومبل اللي عطى مهدي ديال كندا، انا ماشي خبير زعما ما عنديش شي باك اب على هادشي اللي غادي نقولوا، ما غير كنظن ان كندا ما عندهاش شي تاريخ ثقيل في هذا لو سوجي هذا، سكيفي بالنسبه للدوله سهل. المهم بلوز او موان غادي يكون سهل انها تتعامل مع هذا المشكل، واخا نحطوا قوانين وسال الفيلم فهمتيني، وكلشي سواسيه قدام الشعب قدام القانون. وحتى واحد النقطه اللي ما هضرناش فيها اللي حتى هي كنظن انها حتى هي خصها واحد الساعتين ديال بوحدها، هو فينا هو لو كوتي ايكونوميك في هادشي. يعني فاش تهضر على كندا تهضر على الناس بلوز او موان كلهم عندهم واحد لو نيفو المهم صافا. باش تهضر على المغرب تهضر على واحد الفوارق الاجتماعيه اللي ما تقدرش تخيلها. عندك الناس اللي هنا وعندك الناس اللي متحطين، وغالبا السود راه من الطبقه اللي لتحت. وحنا كاملين تنعرفوا ان الا جا عندك مثلا غير قضيه الزواج مثلا، الا مشى واحد الانسان اسود مغربي لشي عائله بالرونج روفر وضارب كوستار وداك الشيء، راه ما غيبقاش يبان لهم اللون ديك الساعه، ما يبقاش يبان لهم عنصري. حتى الا كانوا كاع عنصريين ديال بصح غادي يقولوا لبنتهم خذي راه غيعيشك مزيان. وي هذا انا بالنسبه لي زوين بزاف، باسكو اليوم ما عندناش احصائيات على شحال ديال البورسونتاج ديال الكحل في المغرب مثلا، او اللي كنعتبرهم كحل في المغرب. حتى مثلا القضيه ديال مثلا انا بغيت نتلاقى شي نهار شي فامي نواغ عندها الفلوس لاباس عليها في البلاد، وهذا بالنسبه لي سي ان انديس اللي كيوريني تاريخيا شنو كان وقع. فهمتيني علاش مثلا ما كايناش لي فامي كحل اللي عندهم الفلوس واللي كي سون ريش. كاين هذه ما بين بالنسبه لي لي زانديس كيف ما قلت لك قبيله على مثلا امام كحل او لا جينيكولوج كحل، فهمتي مثلا في البوليتيك او لا احصائيات بحال هكذا غادي يعاونونا. طبيب غير طبيب طبيب راخي هذه العامين الكونساي بروفونسيال ديال طاطا سنا مع اطباء ديال السنغال، حيت حنا خوتنا المغاربه كيمشيو لطاطا تيقول لك لا ما نخدمش تما كوم سي هذيك الارض ماشي ديال تبع البلاد. وما بغيناش نوصلوا بحال هذوك السيتوياسيون. شكرا بزاف، كنشكركم كاملين على ابري. On va faire semblant بحال كنسمعوها وصافي. لا انا شكرا صافي فريمون بليزير نهضر معكم، مع هشام اللي كان، مع قدس،
مع مهدي ومع ديزي ان شاء الله نتلاقاو ونوضوا Ouais, ان شاء الله. ajoutez-vous sur Facebook. ان شاء الله. مرحبا مرحبا. شكرا. الله عليكم. Je pense que le son est bon d'abord. La semaine prochaine, mardi 11, qu'il y a un autre débat, justement numéro 7. Là, les influenceurs, les youtubeurs, les influenceurs et les producteurs de contenu et la discrimination. Donc, c'est le mardi 11, la semaine prochaine. Shukran bzaf. À la prochaine. Salam alaikum. شكرا. Bye bye. سلام.